سمايا وسماي نعسازت للتا عقادي تحسب نفقا سيتحلل بجكاخي بلين عياب زعانه كمتي أنا بزدليو تقبلك يدن كمتي بزلقيا يلا عنكم أخي سمعت تفضل كمتي تخونني قيلا تخونني بتاريخ يا سنتات درتي أنا عاخي سخبون عي نحد حد كون تفكرنا فكرتي سمعكني سمعت عجيبة زوحطو زدليو زي كونة فتسوم زي فلتو بيلو المحازاك تردى أن تخلده مسلكة؟ كان نرد أخن تسألينا كتردى أنا تزيكي لاغن كتردى أنا تزيكي لاغن طيب المحازاك تكسريها تقدر يا أخي بشكا محازا زي بالله إذي حدا خبط غفلي مسواتي زقبات زعار جيرة أردي أخص بها فتني إذا تساقين يا بلو أمر داعت حق زنها دار حجي أب كل مراي متحقاس قديتاناي مهنياتو كاب أنا خنبرع نسها أمان أفكر إنهم زلوخت نبرا يبلد حاري كل أمان قد شوتنا زلو عنك فات كنت أبرك قديتاناي أزي أفكراتو زلا كم يتقبولا انتهي قمتك إذي قنا زي تمسرت زمن الناس لزغنا كبير كخوني خريب اللي أنا أسمع رخن دي فتياتهم زلا سلاز نقرتني كبيت كوين يسمعني أمان هفتامها تفلده نو أي تفلقني إيه نمدي حفت كان من البات فقرة قبل باو زي تمسرت غي كوني لي أوي هابتي انت يعني نعا بزعبا إذا كتفلت إتدالي إني خي زي حاتتكني بزعبا زي مرأة معان قد ردي له بخامي مرأة تدخون ولا تسمع إلي سماعك نعك ترغب من أي مقدك كمي مهناتو تسأمتك تدخون وسماعك تكيزو من مرعى وسحق أخي تمرعى كهلا من البعض أنت يسرح نسمع تنبري مساعدين مسحد حاوين زنبر كويني أمنا جزانا تكال سرح كهلا أنت على طرف كهلا زمدنا أنت يخوون أنت يسمنا أبو قال الزمدناتات سم زي بلوم كوينام زي ولا الزمدناتات موخة قدنا يكون زمدنانا سم كنا طمعه حراين بار يخون أمين قال لها قال أمارة تعيب اللي نرأيه كنت مرتاحة بار حراي بار نأمان أبتزت أم جزء حراي كم زبولك خنوبري نفقر حراي كم زبولك وليها هو كساب شعوقن نسخ هم زيت فلتنون جدا
مس أمان كنا مس محازي كم زي فرقت كوين هو ساي مستير معك كابتن عوتنا وسان زخونه بعتي يرداني كسان بين كل نجار بقولت في كون الله هو كله بلك أسعدت زي كوينو أي عوتني هو أزوج عزوز بدنك أتزي حزنة نناب كندي بندل درجة أرجعنا زي كنا نقول لك نقطنا حقيقي كلا أنا سب زي بالجنزب زرق بقوله سرعت على أو حاجة خليني هراي طيب زي قبلك أسعدت ونجركي هراي أنا كحزين سخادم نو فوتو نبدل زي بقسم بره بدل ككلاغل ملعب ملاني أساسا من السيطانية ببقى السبع سكحيو نعخن نفسين ببقعت ككلاغل خيلي فم بجح فرحي أجوخي قدا بأسي زي تعرف كاب كوني نتانا يمجمر يا قشتي غي قدا كلتا غزي سارا دحيناتك حجيغن مانم كدحنكا اي كال ننفسي نملحان فتاري ملعق معدلني هو مرحبا بيلو كم يمسخ؟ صبو كم يمسخي؟ صبو بين دا بزوك قبري له جزيتين يركض شازي مساتنا طعمة منو معلت أم صنعته وعلس قرب كنا فاسيلي وز إمبر انتي أم صنعت بيزي زلو دحان حراي جزي لوندو نسوس حقي أمو دخلنا دو حري أطعمة كابر خوب خدا نحنت محزاي قدك كفلك حسب تهبكن من محزغي شوفي ده نو أي كونتي كاليا حري قصدي محزاي نحلو دأزف كيراتو كميلات قلت قالوا جن حربيتوا ما أنا تلك أسب دي لازم أخرج غم أخرج تحت نزلغي من البط عقل الناس لا تقبلني نعاخي ولا صنعة عقل صيبوه حمام محزة زي حما لبايت محزات له نسوس حقي أمو بجها كم ود متن مخرخها هبنا حري بالي كم ود خوينا حسابيك بكي طبو هبنا قدم كم يمقربهم مالت كي تردأنا فلطتهم عمق زبل خوينو صبو محزنة اللهم ديو نو نحت إيرواني فلطتهم عمي أيكونن قرب مقرراب جميرو مالو ما تصبلوا
ናይ ፍቕሪ ዝበለፀ መሰረት ምሕዝነት እዩ እሞ ተረቢፅ አንድያ ሙሉእ ግዜ ኣእምሮኣ ብሓሳቡ ተባሒቱ እሞ ክትከስሮ ዘይትደሊ እንተኮይና ቅድም ባይታ ተጣጥሕ ማለት ብምሕዝነት ይፍለጣ ትፍለጦ እዚ እምነትካ እወ ምሕዝነት መስሪቶም ምስተፋለጡ ምናልባት መን ፈልጥ ቅዲሙ ንስዩ ሓታ ይኸውን ኣነስ ኣማን ተረቲዐ ህይወተይ ንዓኻ መፂወ እያ ብዝደለኻዮን ከም ዝደለኻዮን ጌርካ እምብባ ከም ወላዲትን ሓብሐብኩ ከም ጊላ እናተማእዘዝኩ ህይወትካ መቀበል ይቕሬታ በይሉል ማለት ከምዚ ኢልክ ፍቕሪ ተጓብሉሉ ኢለ እየ መኺረ ናተይ እምነት ግን ከም ዝበልኩ እዩ ንኽድና ዶ تايت قورتا نعلي لنا زلنا داعي لا لازم يشد سامي كي تملس كابزاتي قدف حرا يسوون كده حرا تشا عادة أنت اللي زح حسبك يا جيزي بزخدة متن نخبدن ناتنكرن يزخيد كساب حجي خمت على يزغال حساب حد طاي أنتي مرام مهرة وكساب زموت مرام قلنا بقبن كيحتستنا بستخالة متن قتلتها كنا مسلوينا كمي قتلت زينس كخضروا خم زهروا ومبسلين عن قتله صبو مو معاس بخمي تحرس راح نفداسو أبي خي معاس جزأتو زغل خبر مزلعتهم جمري صبو قن تتنقق مع خاص لزفتك نو 7 سيبيق كاتله أوه صبو تام عالتتي أخري أزيت هاوي خزر كلنا ما مرهب منياتو تمات أن ربحي زلنا أنا كذا عوض هم قدامي ها
تسكمتها ذا سماوي سماي بنعسازت للتها أبقى تحسب مبدأ سيتحلم بجك أخي بلين عياب زعلم عمرت كون فوري كمتي أنا بزدليو تقبلك يجن كمتي بزلقيا يلا كم أخي سمعت تفتر الله كمتي تخونني كيلا تخون الله روما لو ما خذ من تأخر أخذكني سمي أنا تخت نفاس نحاز هذا هم تخونكو نعخون كم ودي ويون كم إشتي حوي كم زرعي كاي تراتر بفوت أي تراتر وقدماي هوتيلكم بسمكا أي روي لكني هو قلنا سلمتكم إلكني مخنياتك رخبوا لي كاركو يقرأت هذا أنبر كتفتني من الكريخ بفوت مسامي أكن عنها كنت أبدر طري بالليل حرح لو ما خذ أنت أختب لي ندليخ لو مي حدا نقر كبلا كاري له حرح جن جدن كتجرو ويدما جدد كذي كونكو حتى كترى أنت يا روما إذا هوتيلكم نبدأ وين بحوخة أمان زي سداجر تمري خمسة فتح نجيركي خلقني أبا خزنا برد أم تيكيرو أوه أنا مرعاك الزلي حدر قبلكم برد نحن سمع تركيب لكم كم يدرني دجاج تقبليه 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 كابزل على المجلس حق إنها فقر أنت كله يخل أنت يو زغان كونكم مقبله من مهان خوي فلتكو ما تفلت يا قرب باليوم لو من قدويلو لو من قدك رخبي كيلم له صبو رخبيا حراي كل شيء ما شجرنا له سامو حيالي تمال مشت كم تنخالو تعودات عودي غزهرمو سام مجنا يكونن كودو غاي هرمو مشيتني أوه جن سيب زرخوا متأن كل يزخ بأسو سام ولا حيالي خن يبقى أسب جنا يكونن كم نيجي خمنا بابرو كم مالت كم زمسلني هاف تامي بزعبة حبتي هون دهنا تأتي أنت كسر حلو أنا يجوز تكال كم سريح تزاريبه ده حركة أنا وحبتك داسة خمسة بليت فتيخ أسس حقي قنت عيك وين هاف تام تخون الخاز ولا تأي أنا قدام ما يتحرز لينا تبي تعيسى مهاني بهدت أوع النوع عمايل كخيت إيه سامي إحنا قاعدة تردي خميخة بحماء كرداكن كيرداكن الزعف حدثات من السنة حرا
أنت حتى تاتي نمنتاي سلامنتاي اتسم بماما ويون بأمان حوي كخون تدليو مخنيات مو قدنا اللوا ومو انتاي اتي مخنيات اتي مخنيات كوبل من تغينو ناب حدي أمسم كساقاقر كساما معي هرا اتي مخنيات كنقرك هاي ومو نقر من البحرة حجي كون اتي مخنيات انتاي موخانو ندهب حتي تخنقرك هاي كن سلامنتاي نمنتاي ماما نعي بقتا زي تزراربني سلامنتاي نعخلي خاتك بجي خسمي ندهب كيك نقرا نسا يكونت اللي خاتمي أمو نمنتاي كم انتاي تبجيس كده كومي كنا نعي سامودي اتي مخنيات مس نقرك خا كل خرداك حره اتي مخنيات كنت نقرني بهانكو تخصبئ كم زجيرة نمجمع عجزة فتنا فتينا بلك قنت زبلت مخرك أخا ورهيبك انتي مخرج ناي فور زبلت مسرت محزنة مهم حق بعلو نعوزت قعلو ميل عدي مني مخنيات سحاقيم زبلت بلت سب زيت فولت أمت يفكرك انتي لكاس كم جرام حليف سفترة الكان غيركو يلا كاب حجمز وطبق ركب كلوان مقبار كتعري كوين جن فتصون فرخة مجلس كنت قبلكي فقر محبادة خمتنا حسبو قليلا يكون نمبر قنزك على كبري كن كسام ماسي كساب زمدناهم عمقوات فتيرو ناي فقر مسرت تمسرتي لك تعمني حق سمري حاري سمري كل نجر كعب متنعتي تبو أمان عاركي بجم قول آخر كبكا بيكات سلاي مثلا كي قداي إكزام يدري أخي برسلم حريت تبو تهري إكزام قنا أبزايدك بخمي بزعبها تبو نعلمكم إلياس كان بيجي بري أتنكرك هافتا مخاني كيت نقرا هو قن سلامتها خطبت أزير لها مخنياتو كنت بلب أفكر يا زلهم بنصوح لبونا تفكر النمبر بهابتي تدليلك خوني هرايدحن بزعبا تبو بحري خان سنة مقبار كان كزاربه كالون أباي زيله ويون أغانين كخيت زارب بخميدا بتزلن حق إني بحرن انتهي نتيطرح هرايدحن مسارتو زيت عي هنسا زلاق يكون أنا خا مسارتو أتعي زلاق زمدنا أخي مسرت الدليل هراي تسامعنا كم يجرى هم بزنقرك كندي حربيت النسبة لي نقر من رصوفي أما قلنا كنت أمرد أن رينا برا سلازو هون ندي دعا كنقرك وسينا ممكن دي بخامي كم بزنقرك حربيتني
أجمل أنت برأسي أنت بأجره ولا هم بخلي تجمل كبيدني أزي هبيدني بزعبة أنت يا صوفي بزعبة أماني أمان؟ هو أمان أنت أمان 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 أفكر الله نمن معي بزعبة أماني أمان؟ هو أمان أنت أمان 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 أفكر الله نمن معي ولا أنا خالد نمن مهارو هنا غريكي نعه جنا يكونن يا ريتا إذا حما أزينا هبايك سمعيو زي دي لي نيرو كمل فلتك من نجرك دخل المسئلات وزفلت إيه لا أسعاركم من يتقول أتقول نسخن تفكري فريدة حرا يبرد تنزل أتقول من دي بيلو لي نعان خسب نقول نجر كسر خالي إذا مالتي مسخي أخي تقول عجوهي نعان طريق قبلك كمبر أنا حرا يبلوني صوفي مسخي أخي يهون نبر أي قبلوني صبغ حسابي هو كتفتني كقربا اتترغبون عسبي لا سلتحسن بسورو حجزا صبغ سماركي سرفك انت زي اللي انت عاجبك بقى وننا بخمي مخوننا جناي فلتكاني كويلهني من البات قدم فقرغ مسرد دلي انت زي لك من قدر له بجاه خالد عركي نقرني انتهيت من قدي كوننا الزئت هانت يلزو الله ما بزحت عندك نستيو نمر عن هر حديث كاين كفلت أخا أي بلاني سلازي حتى كافتن وحدات حد غيت خوم الله انت يا جماعة له تفلتك حجونكو كفلتك هي لا تكلا بس حقا أجوهي قبلوني بيلو لي نعيلك مسوات اندا قبركيو كمي زي قبرو سلامتك أنا نعخي لمسوات زي قبرو نو نعها طريق قبلك كمبر أنا يقبلوني صوفي نسو كيف كيركي نسخن تحدياتكي نو أي قبلوني سلامتك دينا نحصرو تقبلي يا صوفي نو قدم نصيحتي تتقبلك تصبو بفتم نسخ تقبلي أي حالة ننزلو قن إيه لاس عركو أفكر إنهم زلو نجرني بقى صوفي بس حسيتك تقبلي فقرغا أب أزل لك سميت حقني محمد ما ترى نمر عسل إذا حتتكوا نمر عز حتت بدرخي تكون على بي حقني فقري ملؤ دليت تقدي دي زحت بخالك خونا يقل بخال أمه بخمي نيجي سجاو رقات أي كنا سوس حقا
سلازي نمرع عند الحكاية تأبي مثلا أنت بفقري أنت بمرعى نعي كوننا تراي إذا قد سألنا خالد عارف مبقى حتتنا جن إلياس مش تفتوي نيركي؟ نو يفتوي كونكم داسي بلنا نيرو أما حج انتي لا نأمان نعيل كمبر انت حتيت كساي من تسكيو بحدا إيد أي طعاني حكي أوه تي مالتكي أنا ترايني إلياس مفتاوي نص زيفتيني أما نقولنا زمدنا خمسرتي خالد أي كألني نايكلتي خم دليت كهلو والله أمبر سلازي إلياس كم جمرتو مس أمان كقرار بني لتلاليني أمبر نأخي دليكني أبتقط أرانا بزعبا أمان كم زلين متقلني إلياس هابل ألي خزلو سمعتي قلت ألكن هو نأمان كل تقريب النخاء قبل عليه زهان سمعتي نوران مالتي يقرمي دحان إلياس مساحة نروح بوندينا كلها وتروح بيها نو نعم ما نسينك مالتي يكون دحان قد نكون نروح بينا نو أقدر أسيكون نو أنا ما حدا يسلا تفكره هرايب لك كان يستزول بو قد نكره بك دليل من تكره بني أقدر أسيكون نو كل حطوتات كهمل لسلكي حرار غصب لك نجرك أعتوقد يوم أنت قد نكون نروح بينا صوفي حرخ رخص بلن نجريل الجوابي له ليه نعيد اسكبلني أنا تعي سبيله الجامي كون استمنه ودي نحق نزفت وكم حازاي سيمني الكيكونكو أنا والنتيجيو نع حراك بلك تخيله نزفت وكم حازاي كوفية دلوتي كاب كل حزنتنا هاي نكا بفتو حزنتنا ينكان كم يلو خاخنكا سقاي سقاخنا تبعها أما اللي بنا هنتسه قد نركبه حاربي صوفي نعخبل نعخ فوسكم انت بتعني نسنا كبيرة لي نقولنا هات بوي حق خير هو إذا مو وقت محزنتنا زرقم سيد أنا نفاس كيت ولا حق خير نوع مفتر كايد لنا هو بقوانا حتمنا بالله زيادة حريبك أزي مسكنا كبيرة لي كلنا مرسع دلوتي أب أمان زنبرن السميت دهب كاب حماق حساب حساب تناقفي سامي كنت تحاسبي عينة سبا يكونن حركا سب ممزانكو كبي النقر اي مثلن حكت اللي ودا سلمتاي بزي مخنيات يقبلك منتاي بزي مخنيات يقبلك مخنيات نتلكي كم زبل يقبلك مخنيات كم زي بلنا فليت اندي دا نمنتاي مخنيات يدو زحت تزلو نوا نسخ نمنتا أخي ناباخي وي ناب أمان كتساقاقر يوري خي نمنتاي مخنيات النافلت قطحتني مخنياتكي نسامي كابت زوجبو خابت خطر حقيان تخنكي أنا ونا يفكرني أنا دا كي قدمنا هنقدمو سلزدلو خي دهب أي تقاقي سامخو معينة حساب يولون اتحابتي هابت سلستي مخاني إذا أمن دا حند اتحكم سجيزي قصي لخبر هالكي كن أنت يتمهنت ويزور ده مخيت مرعوين سام جنزب زهبتكي كسب حج مخنات يفلتتنا ورقم زي تفلت أنا يا حدا سام مخي يقريت أجر لكم ندعي أنت هين دعس بلي أريد حتى تكين دخي حتى تيمبر مو أنت لا تاجم ليسك يا رقم كيلوني أنت حافظي يا رايك كل الأمر تين دع قليل الزمن لسالك نتصف سيب البدلي بقليل يقريهم مبالو لسانا منبر لباوي لسلزي عمون كي أنت سكاب لبو أنت سكاب لسان
قاعد حي أريد أقبل ما أنا قل لباوي أريد زقدسني أنت حفتي لبت أبي حكي أريد لباو مهان اختار قاعد يدخل الندقل بلساني لك لا أخلا أنا قل يأريد لباو مهان خرج قاعد يدخل الله ما من داخل تراققتي هلا يجزي نغمر عوك فقادين يوم الصغون تراققي ملبي يغرهم زوال الكغة تراققتي اندين أوي ما حزايكو فتي كندي خزيت حفري أنا فتي بخيت حسبيه هو إزدام مخمي لي أخت حسبه اندعي أمون تكبلي يغريتو لباو مخان خرا قاقص أنا انت بلالا ذا سماوي سماي بنعسازت للتا عبقعدي تحسب مبدقى سيتحلم بجيك أخي بلين عياب زعلم عمرت كون فوري كمتي أنا بزدليو تقبلك يجن كمتي بزلقيا يلان كما خي سمعت تفتر الله كمتي تخونني كيلا تخون الله أمان سلز فوتو أطرا صوفيا حجي نعخي ليك بولونيت والزلا نو اتدس بلا إلياس نبر نعماني لي أما بلعلا أمان ولا حنت سمعي زي نبرة سلازا حتى تاسي نعخي لنبر متقبل قوت بلا لا هو أبلعلا أمان قداسي نبرة كم يعني سبيا جنزام محزر كمي مالت هو أنت يدا أبلعلي يسمعي زي نبرة سب سلز دليا أطرا كتقبلو تهكنا لا صوفيا أفا مليا تزاربلو تريلي ود هابتامي هو أنت زربي هابتام طرح يخوني لك زرب هلا قوم يا بجاك هابت خالق هنا تيبلا أما أمان هافتام مخان رجاجي تخيتهم أنا هافتام دي أنا بزعبة تحست أمان سفلت أيبلي بحق أنت هم أنت محازة أخت بالكم أمان محصرته ده أنا بحق أيزبل أيبل محازة ما تشم كل جزء أماني سبيخ كم أمنات كتر حق برالك بلبي أسموري تحركة صوفي ما رأيت فتوني ولو كهما هي كاب أجر تغلى محازة تكون بر كاب هاي سكول واحد عامة محزنة هاي قبرنا بزخونة دحن ريو أمو بزي وغط أراي من الصوفن إلياسن حراي بقى كده ما سودات دولة لي دحن سأت تحسنا جزان خيف أنا زك على النجارة أميني حج استرفنا فكاي هراي استرف أنا عمل لي هراي فتوم كم زي تبتلك برا هراي أبز قدنا تحباري تكون تخلى نو فتي ما تكون يتخلنا إيه أنت وينها ترى ويا بجاك بحق بقول عنا بحالاي تقعزنا بغمير أدقات يمكن كنا عن حق أني أنسى مني طلع كنا عن حق أني أنسى زهونة تدقاريني مخاب حق كان أنا مسوت أخسي كسر يا أخي كسام متجرشتها أنا عامسي لها قعزي هذا ما علتك كسر يا مخانك جنها بقوم تأتويه يا قدي قد نديو أنت الناس هاي تجلس زي نبر هو قدني ما حابت مسكسر ناس بدو حسابينا هنكسر إذا مخانو زي ترفيل كده تصبيه بستخ على متن صور كهون له هراي قم بزحتو بعد المستير وقعكو بس لزي قال لي مستير وزغشة
بعد معقب سأنا مستير جامو كم يجرى حال سبكوا عقبوا يتصبح يقرمكي مبزحته بعد مستير أكلته ويا بسلسة مسبت صحيح مستير وزغشة حقها مثل هاجرنا نتايز بالودي وزعبا مستير حدا تحت المدري مستير كلتا لا المدري مستير سلسة ما زال المدري بعدها معقب سأن كاي مستير نحالا يسبا كافي الكحتة بك نسال سايسل من قارو نجيرو يلتا مقرام كاي زقر هكذا بعلنا زي عقبنا يا مستير كميل دخل نجيرو نبل زقرني سامي حندي خا قدن كرخبك دليل خلكاني قدن كرخبك دليل تزيب لك خي أي مرخبكن أبغى أطلع كان كرخبك قلاتي الكاندي قن انت قد لو انت زي كوينو صباح ويدي حد صباح مترحمة ميرنا يلي سوس حق بزخونة انت خلي لي خان دحانتي خا دحاني قال زحاشو هوين زترى أين حساب نيرمو بزعوي أخي كافلك إله هرينتو قدنيو أبزي تسرح له كني أتاوي أتاوي مالت دومزكي كم من تميت توسخ أتاوي مالت موشيش كله مسوقة دومزي حيس أستاذ شحرك هره صبومر من ده قاعد كان أتفنى زي أتاوي ترغب له سرح رخيب الكله تعين سرحي اتسرح سكرتاري جنرال دايركتور مالت ناتي أب هوتيل ناي نبات تسرح لحتى طلبات زي ما لقى يكون لعلي تسرح إذا حتى نتبتات تونينيو أبا خلو انت إمنت كنعنا يعني سلازي مثل مدن عقمن إذا حلافنت لعلا عقمي الكي كي تحسبي كده حكي إذا حلافنت لعلا عقمي بحاجة سكاجن أبزح حتى رأوان كمول كيزي كم وبلي بيلول أنا رغيب غزار بكستبدركو صوفيا اخترت أنس لزي كانتي أنت يا زي ترددتك أنا مع زي زفوتو دحتتني كميل أقبلي له صوفيا إذا عركي زنبر ودي كونن الجاميك خون استمنى خو ترايوها صوفيا نعم أنا سقط زي تقبلكيو نبيل لا يكوني تخون زيكو أبزع عالم كلتي خن تراي يكون كنزلغنا والي نعاقت سيونو نبيل الكون نبيل بفتصم بعين فقري تمتاني هو من قد فقري بفتصم بعين تمتاني صوفيا تردنا نمت أين أخي أين عايز خون صوفيا سلتني مع زاخت كفلي إذا حسبك واقع مسجانا قباكي نعيا يكون نعخوني ترفق أنا هنا يبلني يفلت بيلولي نصهم هم زيت بلن دا مو بيلول نعات مني تبغون نعاق زيت مني مالتها يكون هو يفلت إيه نصاونا بزناتي بوثات التهلو نعيلا مسواتها نطافلي سلز صوفي حرخ زبلي بالكن لبغ قصني هو كابزن العلاقة طريقة مبلاتي ولا نعيت زيكوينو كاب نعرف وصل نما نمكخونا يفقني تردنا ساري منالبات إذا حجز حتى كحتو حق إني سمعتي زرقا قد مسلني أنت يسامي فقدك تغوينو أبز حتصير أوانكم رعوك طيب اللي مستقدم في زحتت كان منالبات نفقر حتو نقزروا بحق السلسلة زخيلي نمرعقن نزل عالم نقوم نقر نسلا زخوني أنا قن فقرنا مرعز سكاقر دللي يزبنا فقري قدم مرعق مسرت قدنا يكونني لسلازة حسوكي حقها كان سلازي فلتك هاي حقها أنا اتربيت أمبر كتفلت أني جزيق بكي قباي سلازي كفلت أكتا تفقد لي
وسانية أمن زهلو بنام تمسرته حراي جن حنت قال أتولي أنت يا قدمي جن أنا قال كأتولك حراي أنت كساب على خمال سقط بني دهر عجينا حتتكو كيري بشكل قلاتو حراي أنت أنا قازات والكها أبز فلت كني نعخي زبقع كوينة ترخيبا تزي ترخيبا بعلهم مال سقط فلتني حراي قالي هونني صبو دهر عجي الهالنا بخالي يخوف بزعتو منين عكب لكني صبو كالخ نعلو زقبا بزح زلا مثلني برقد لا بالعكس أنتو إذا أزوز خصك صح حجي أنت هتقبر تصنيحك ماما كابتات إذن خال إسراح يسرحكم نزي إخسرح تصنيح مو نزي أنا مسرح سي كندز جيزي توصل ماما نمتى مخدومجي نزي إخسرح تزي كوينة أي تمالا لسني فزاز وفزاز ماما سئلة تخيل خانا يمتى نعكتي سلت بني إيه دوي لحتوخ من لسالك تصنيح كيدي بنفس فزاز وي ماما أبنون بخيات ويلي أمبر بلب خدي خدونجات نيل خزار بتصنحكي دونجات النور حجي ندي خايز كان أي دونجات إنك ألطيفة مسأتلكي أنا نجزار سيس ألطيفة إلى قري مني نايمن أبوكاتو يخصها أبوكاتو يكون زراخ وحق إيه زارب زلهم حق زي بالكاترف ماما أنت يمسح حجي مرقم سمع عنده أنا نسرحتني أيك إزاي كألني تأزز مبر كم زقبري كم زي تقبري كتأزي مو أنت دعت ولا لخا مزي تقبره نمنتاي كم زي قبرك نستقبره نمنتاي كم استقبر أي تبالي سكبر ماما أنا كو خمزي دون جيتيز نقرك زلهم نمنتاي زحق مراتك أطول عسو بل كم جو حقق
سامي كاب حجي بمكينة هفتا ترقات ريحة تبصحني نو ككالا خللكن كحبحبكن زي كأن تخويني مساخو مقرابي انتاي تركم له أنا بيني تخون تسقم يبلون كلنا مخونا يتسقم بجي خسرداني بجا خسارة إذا قبراي كألني نيوتي فريحي هيوت كخاب محلاو أي بكرني سامي بجي خسرداني إذا خلي جزا خميري حالي فيه بجي خسرداني دحن كنزار عربو لينا كده محجي حري برغليتي أمان حول إكزام كم يعني دحين صراحة كوين سمعنا له زي تعرع عواتي كي تعرع عوات تبسب كنتي حنت فلسين ما كي استخاي أخذ صدق الكلام تبات كومي حق خشم محاوي بزي تعرع عوات مصباي كم تكي أب حوزي ولا مصبايه حجي عصاي نصاصاي كيبلكا زا مرمرخه ودم سبلكا تخليك سرحك تجمر وحقا ماما إكزام كودا بيكا سرحك تجمر هو دحر حجي زبون يكون مخنيات يبلكا تحكى أنا قرب إله كوايز حشكا حنكا زوتينا أتاوتاتون معباليتاتون انتبرخكا بتخا في اللي يرى تبالا ماما اتسرح ري امبر معبالين اتاويتاتون كبرخسين كديني ايه انت كون كزي تخل ماما سامحاوي كمن سيكينا اسد ملو غزيو نوتينا وفيزو معبلس كمي غيري العليو خبرو اتا سنف كمعبله ايدر اخي تبل ماما بملحس ممحدار يتفعل كمعبله ايل كطرح حل واي ماما نزربا امبر كتري أتاويتاتون معباليتاتون نزوتينا عصاتفو نسخة قدف عرفت وسج ملو بملو أمان يكايد صباح لك ماما زي تغطي نتخويني يكايد هو كوم حيش أتي أكايد سرح درارون مساخة يعرف ماما بزي درار الأخمي اللي خنسرح مين تخونك بتتحقق زكايد سرح جير كات سرح أنا عايسي كاب درار سنسوقا بالرهني ماما إذا قداش يكونن أنت كوين زي كون هوتيلنا بحدش محدرخ فتن ندحر كوينو درارك عرف الله أنا وين بزما ما زبلت تسمع معي تاون قاتا سامحوي أمان حول ولا كوا حقا زغم زيد ليكا تيزي تحتكوا قل إذا هوتيلنا ما بحدش محدرة كتريقة تدليك بهالوت هي هو بحدش محدرخ از هوتيلنا رأيه حرين بقى كلتا نجات نجرك انتي
سامي رحسي ما بالعتي يكون لا انت لو دي حدش نجا كم سريح يزحش شراح كواتو يزحش أتروحي بالله زي سؤالك يا خبر سبب كفلتي يمكن سلمتك نصنع قبل اليوم وا سلت زلعك مش حقي عيت لا قصر هوا انت راه مهم لك ايه صبوك كمدلاي جيكاب لباو فور خال انت يكون خل مو صافكيرنا حرام أنا هقمتي أتوم ناتو فورتا يا خالي وا سلمتي مو زي تفكرين إذا أبينا همزي مخانك تزنقعي فأردنا نقص موت إن أنت فيكونه سوس حقي فقري فتقارب لب زخصت مان فلدي جن أنتي فقر لباهم هانو تفلتكي بفقر تداريخ بزلك سلك فقري تداريخك جدا كتفكرين كم زفكرين فليت أمبرجس أنا يكونكم ساري بجاري سامي ما نفلتني جيزة ودالي نزبل تتقارب لب خيلوكي خوني خالي خم يرقص أني خون رقص أني أتهون جيزة رحق أيكونني جيزة زي قرع حبو زي وصام مستيرين لما حزغي لك فقر خمس واكي قبل على امان زلك فقر حيال من تطراطر كم هي طراطرك انداي قال لي لخت قدفه سيتصبهم سمر تردني قبل على زوق قلقرات كال زري زراني تبع لغي سلازي لب امان فقر خالق بقيلو خلو فقري كميلو بلب زر الكتاب طرح كمان كساب زيته ما حخب على خالت قرات يتقللي اي ترداني بعلي خاب لب امان فقر خت زي عليخي صحيح انت زي تصحيو نزرعت عبلي لقرات قطاطري اها جن كالت تخون تتصراريتي حق جن صوفيا ما حزاي كوينا سلازي بعلي نفسي كقللي اي امني لما راحتك مو تلك امني سولي بس فرو محتاج انتي في اللي على اليوم وا تعي تريخ السفين انت خوينو زي هلوا حرا انتي لملي سلكي نبات نجزاو دلاه خمس لك لين حقه ما حزين ازودنا يبقى حق لنا يخي حكي حاش المرأة مسحتني كلها نقرب بيت فتيرو ساري انت هونك يا اخي جيت توصل لله كرد عن تانا كلمة لو مفوتني يريم هنتي ايه خاب لو مخا جيزك بقدرتني مو انا من تاي جيزي كله أبغى جيزي يتصبح نعملت كجا تاي كجا تليسو حاول يوقعوا ويون حاول أتصبح يوقعوا تزقبوت عن مرتني له أي زربا بنزارو لا يحرك هلو أجري جنا مساري بس فلت الله أنا سبزي مسار قلت أجن كيف تدريزل أنت يتجن أنت أجز قبل كله بسبب غير كتاتي لما سمعت غير له صبو انت يتمزمعتي بس حنتو ولا كباب ماكل اي سفر غزاوتا معالتاوي وين حدا معال صلو يرخبالو اذا فصيمو خون زي بليو ايه ما مرام لومي فقري صباح مرعاكم اذا خون فصيمنا خنا فقر يبلنا نيره كان ليه حراي اذا خيمصك ايه نقلاطف سبل كان ليه مو مسمعتو كاي زغبر نيره اسمعنا خالنا اتمش غراغو نتا والك فانوا كله نعوخا خبز علم كله فانوا هيمو بقلطف يكون ولا لو مشيت نزود زقابص حراي بجخا قلطف الياس ما مراب بقلطف كوي تفانان كيدا كنتن كاصل زلناي منياتو تهوا كغاغنا خلي اب كله خيبصحنا خين كله استوعل الياس انا نقلطف يله نقلطف مالتك انا تهوخ مالتي يكون حراي منياتو كاب حق زر حق تهواكا فتنت كاي زقمس خالد عركي أمان حوي إكزام سود هوتيل دام بعد لغة محدوي مساقا متصيغ تحاجز ولا بينكم محاجرة؟ بينهم بركة محدو انت وين كاسم عركي؟
جزا بتسألوا زي كل بايتها تدقسوا دحن خالد عركي يرأيو ما قاعد ترقاقت أمان يقوم إلو ولا ويجر ذهبيا ماما أمان حوي بمحدرين الزوتيل عقوبي صبو بترتعرض دقاسي ناس رزنبرت ريات الرقاقت كوم حايش قال داركي جن أنا تساعدنا إذا عنوات خون سلا زي دلي مسخا عرفت خوسيدي كنت توصل ورحي كوم حايش دلت ماما ون كومي بتوساقي تحاجة كي صراحة لندو كلتينا قلل نور وزير ذهب تتعرس النبرات بقى الرقاقت أنا مسخا تشاريخ زي تالي مثلا صبغ مبار أمو صارت أنت هتكون ناي أمان سيكريتاري أفلا ما سرحا نزيت فولت أسب خبداي أزي خبداي سلازي أنا غاب عرفت مستمولسكو مسايتي جمر كما عايش حقها دومز جن كم تخفلك قبري كم يقرب نو مالتي كاب جوباين دخو فولكو خصن حي هو صقمتيا كاب ايدانا بافا صبو مبر كتحجز زقبا اسبيا اتن ما نملو هاتكا مسارة دا قدني كن سلازي فكراي كونكو እቶም ዝቆትሉ ሰባት ክንደይ እንክብሉ ካብ ገንዘብ ቀዳማይ ኣብዛ ሰላማዊት ሃገር ህያዋ ህዝቢ ሰብ ቅተሊልካ ዝቀትል ዘይኮነ ዘድሕን እዩ ዘሎ ካልኣይ እንተተረኽበኻ ክንደይ ዝኣክል ገንዘብ ሓቲቶም እዮም ክኽፈሎም እሞ እንታይ ደኣ ይኹን ኣነ ከምዛ ሓይሽ እየ ዝብል ከመይ ነቶም ዝዓስቦም ሰባት ክሳብ ሃለዋቱ ዘጥፍእ ህረምዎ እምበር ቅተልዎ ኣይኮንኩን ክብሎም ሕራይ ምስ ሃረምዎ ሃለዋቱ ምስ ኣጥፍእኻ ኣብቲ ግዜቲ እቲ ዝተረፈ ስራሕ ኣነ የኽስሮ ንስኻ ክተቃብፆ ክተፋንዎ ካብዛ ዓለም ኣነ ባዕለይ ኢኻ ከተማ ሂወቱ ብራቮ ብጣዕሚ በሊሕ ሰብ ኢኻ ኣድኒቐካ ዝተለምናዮ ሸቶ ከም ንበፅሖ ይረጋጊፀ ማማዳ ቀቅድ ንምስላልና ኣበይ ከም ንዓልብ ኣቐዲምና ክንፈልጥ ኣለና እንታይ ማለትካ እዩ ኣይሓስኩኻ ማለት ደኣ ተሃንዲድና ዘይኮነ ክልተ ግዜ ሓሲብና ኢና ሓደ ተግባር ክንፍፅም ዘለና ጥንቃቐስ ኣገዳሲ እዩ እዚ ሓደገኛ እንተኣፋፍን ጉዳይ ብጥንቃቐ ተዚሕዝናዮ ንልምዓትና ዘይኮነ ንጥፋኣትና ይኸውን ሓቅኻ ክንበልዕ ክንብል ከይንብላዕ እሞ ነቶም ዝዓስቦም ሰባት ገንዘብ ክትብኒ ሕጂ ይኽበካ ሕጂ انتي غيركم تراخيكم دوم سامن نو اكزام كود امو شو حرخبنا الياس كساب حجي ولا حنتي تزاربكنا زاقيت كل حساباتهم دليتاتهم بإلياس يسقلص له ايه سلامتاي إلياس كم جبلته خينو عزيز فرحني كم انت مثلك زي حياة الفقر لعلا خبروتن سلازلو بلعلي كاب وصا حالت رقم يبلو بفصم يبلو نحوار مونتا يخو مس جزي راحلم دكيو مالت قال علي زلو فقرنا خبروتن كقنص بفصم أيكونه دادا كمزي نوح جزي أبتسلم زنبرة صحي زي رأي سب فلما صحيت ركح تحير باب قرب زلما مدا كومي كم زحايل برهان صحي كيك أنسة تتصورون ترايز مقبل لكعكم نسا هانتا يركي دوي كله ويتكس كير كل يركي بفتصم أي قبلكم إيه بيلي طبعا كنت سواء محازي كوسوس أيوة أعلم يا ريتا بيلي كنت نسا بلسم حزازي خان كلي بلسم حزازي كون كلكي بلسم حزا خان كي يحكو بلسم حزا خان كيركم أي كنت نسا نعيز خان كيو ترى تحرق إكزام كي زيت وسادي حرق إكزام بلاصة من كودي
تسرح خمس قلت كلكم كوينو تواجه خمس قلت كلكم تسامعنا لنا وسامعنا تمهب جنزب دما أبتبو تهارينكم أبو علا تأتيكم سرقوكم شو عيقبكم أنا يقول تسامعنا طبو أنت يا لوستر أقدم كان قال عربون زيتون كم جمرت أنا جيركم دي عربون زبان نجاريلا هو سرحكم تسرحوا سرحكم كا جنزبكم توزو بكحرة قال أنت يالو دعان سنة زلقة بس ساعة مثلا الدنيا هو أنا مساقم الله قال أبو زي ما عرفت نتحرميتنا وقعتوا سخة نو كتهرموا أمبر كتقتلوا يكون نسمعنا موتا خنا مغنى نسونا تكون قداي تتنقوا أخي موتكم مركز وصلنا زبيلا بفوتهم يلا ولا قرب ولا ون سنتيم تكون حرة سامينا كبسم معنا أبصراحة خونا خفيلي صغير نجاريلا ساري سراح نقال آوارح عرفت وسيد الله ها؟ أمو أنا دعتك خوني أنا غجمر كله مسايتي جمر أمو كسب جمر مبر أفتز نبرك وسرح تسألني هنيرني سلامته مهناتو نايمنا ورحتي ناوارك يسرح كنا بريك إني بعدين دي سرح قارت إلك دومسكي كابزا سومن كجمر سلزغون كي نو كي سرحكم تسقم يلا بعلقي كوب كنكو تعرف زلق سلازي ورح قفلك سامي ولا ترزم لي الخا انت حقير لك انت كزيك وركالي هي ودي تسفى عنا فيك هاو ابزحك ورما تقامت مع دكيرك كساب حجي اتغقبر الكزلني هي بلكو وا كي زمو انت اللي استرف وزح له تايكم سكوركي سامي بو ولا تدريخ كبايد اللي نغير كفصم دلين ده بفصو بنصوح لبخي بنص حريخي كتقبلني دليتي بطعمي زمسكنك مثلا صحري سلا زخبركلي اب زخون انتي نتي زيت مركوسه ابهري طريت مركسكي كتحريني دليتي كان زمسلني مسخ زخك زيكونه انا مسخهم كله زخونه حتى انا هقبل يدجهن الله الصيغات اللي باو سمعت اينا بتا أنا زخون كو زي كوني بتني سر مساك تكون خلق تخوني يو مع جابكي أمو بتسوي إذس نعين عقد يخاب أمر حق أبي زلا أيكون ناتاشا أنت هيدا من مغني يفلت لنا له شام ولا حد كوي بلو من كساب حجي نعك تتعشى شوي الكديخ بحق إيه بمتى يتعاملنا نخم حلالك ولا جمرو كساب جمرو خص بيه مالن تحركاس استقبرو زل حقون عيل كاري خاتعمل أي نايخي إذن سارة خابل لي تحت كلا خلا لايك تفتن زلها سارة سيجيرة دايا أنا خاشوها ما نم أزاغي كمسك كلا خلا لا سارة نعيط راه إذا حلفنا تزجن مني بعد لك كمان نفق زي دليلو قبوي قند لي سارة هم أنت إيش لزغونتي خن عايز يدلين إذا نايفت أرس راح أي نايزي إذا نزل لك خيخ تفكر نزيد لك خيخ تفكر أبيدنا يكون نزل خابخ تردو فتن حق خي أبي إنها تزغون قبل علزف قرنا نصبغ طبيعة مسابات فقرنا مقبرنا دحر مسقال دقيس كامر كابا كميل كتفكرك هتصبلها كم يزيد صباح مساخ جمركو خلو هندي ولا يتجمروا تحت نير كان ديها وا تحت تكوها نفس خانة أنتي كاره تصبح نير كان بر قبل على زمدنا مساخ جمر كميل كتحلم شعا مشت حنت قول عفتي كايلا لبيس لزقت فقت اللي كم قلي لا تدربش ندر عركاي نبرت متفتين كاوديك سمعوا زانا اليوم عدل تزيد ذكي من لا كلا عدل بفوتو ما يركبني كسر لو مقدمكم عواتل كلا زي حبركم حنتو قال مسوت متصالا نعافاني وخملس كلنا نارمو منالوت بخال مقد خي ملس قلت يوم بحساب كله دفد ينبلو ايه ناكل تسابيلكم كفليتكم عبايدكم لا لا خم يكون انت هذا ناسال تصحنا حسينين دحن اسنعنا هنا
بغلا يملسني بزي يزملس حراي مزعت انت غير كلا هو مصنعت غيري صبو دحان تمجمريا قبرو زلني نعو خاب سارا ملاي زراخب يبلو نعو خاب ملايكا كم يزيهلو نعو ملاي خال نجري نعخ اختفكرك خال نجري اي مسلكي هو صحيح كلا دو رحت رأي دميقة كمي مالت نسو خلو أنا دميقة خرأي كلني أبي هو وانت أتوني مثلا مخنياتو نسو خمس مثلني ودرو خباتي رخبت سارة جامان خونت مني ودي زي تتقل ورا قحي زخون غينو هو لخبا كل معركة صحيح له مالت قبل با فقريك بقول تخينو تقاصاص خيل له شام توادادير كدا تعوت عليك كامبر توادادار علي خعوت هيك تكوني خا كمي بس من توادادير كي خا متعوت تخبل لو خمس موت رجعنا ديها نالوات صباح لحد صباح زموت ده مسلكه لوم تزي متيوم صباح تزي متيوم لحد صباح خمس موت رجعنا كن لوم خمس موت رجعنا أرجعتي صبوا لوم سرحنا فتيمنا حسابنا نوصل كلاتنا نشوفونه بزح حساب بزح بكتات لنا سرح تفتيمنا تجميلا حج غبكم لوم تزي فتيمنا هو كم جمرت أكون أجركم سرح كي تفتم الزواب حسابي له لوم تزي سيتو صباح تزي سيتو هذا حد صباح ما نتي حسابنا هو أبتسرحكم زفتمكم لا معلتن ساعتين حسابكم تجميلا بوزو تحساب في لنا هنا أزناتكم قداي حج سرحكم فتم حج حسابكم توزو لوم حج يمتلنا نمنا قال إذا قبر يلا كم بولو سامي نبذ اللحى نعنا جزا خأتوك بقى كابستملس نو إذا كل تصلمات بين خسادكني سامي ترداني أدمي ملو زخط كوي أما إذا لنك أنا خقات مزقني ناشام نجر تفلتي أخي سامي نسخت اللي خاطر ايش جرز فطر سارة تردني معرخ عندي زي قد سب حسيب كني بتسألن بين خسادك تسقمي لنا سامي وجهها ترداني بولو حجم ممصومي بوبوت انا نحس ايكونني نعنا كبت حكي سامي كل ما عتك رهبك دلتوني كبجها ترداني سارة كسمعك زيك النجراي تحتاتني كم يلي بتسألن بين خسادك من جمرة ما عتلي كنا سامي ولا يكون صبقت عدلي أين يا ماما؟ إذا نزو هوتيلنا بعد الخاختم ما حضرونا حسبا زلنا لمن يا أخي؟ وا معرخ ندي نسرق نيرنا معرخ ندي وحقنيا صبصاب اتاويتاتنا زقرب لنا نيرو نفلط الله عدلي ماما نايبل بغري خمس تحسبي؟ كم يزي حسب ورحوا بتم حساب سمويا صبصابي قربلنا دي نبرن أنا نسو حقنيا صبصاب اتاويتاتنا إلي أأمنني ولا بتم بعد خصم صغير ولا بو حج نسخاختم ما حضرهم سجمر كايزا أمن ماما أين معلتي سامحوي هوتيلنا نما حضروا كسرا قاتين بوز فلت ولا خسارة أي قاتمو لعلتي زقرب لنا زنبرة صبصابي اتاويتاتنا بهم يا رجاجسكي حج نسخام سما حضر كاي إز رجاجس
هلو إلياس هلو ما مرحب صقمت أنت يصقمو سامي مصن تقول طري أبينا مصن نسخة خلبي اندعي أي مصن مصا أخ بلوى ها رقصني يا سمعت هو ما هي سلام داي أتا فقري له أب حدار كبتصيح مسا أمو نسام نتصور له أنكم مسارحتنا كويا لو متى زي متص كان معلتنا عاقل كمتي أها هراي بلدح أوكي تشاو نالهم مدمنا بسن كنا زي كنا بقطعم فشلو ما صباح نقبره صباح رينا نقبره دحر صباح ويس دحريو قدم كصنيه أصنع خرخت نقرنا هو أصنع رغاغيصه كنغركم نسوم دلواتنا حراي بفلاي مشت دلواتكم ابزولكم ساعات كتركبوا حراي سامحوي حجس قلقم نقر بحسب حق أمان حوي حجسنا ويه قم ناكلتين أبو حنسابينا نقول نو وا حقوس بخبز حالنا قدم نسخاب دحري خانه زي أخا تصبط حساب مر ما سامحوي أمس حزنا وكن قبل با تقلطف أنت توريدك يا إخوان قاسي يركبونه وا أنت أخاته وخزل لخا إيه ماما حقي أمان حوي بتخمس للوز قباني وانكو كم حقه حليفي مو إذا حسك يلا دي هو كوميتاتي أوه سامحوي انكو حقه سمه عدمي خامل هرر زبل كاس إجام كترخيبه هو أمان حوي ترخيب الله ما هي مرات سامحوي ود هو حجس أمو ده فقد خرخيب كان نعم فقد أسكينا أخوك كنا له سامحوي تقلت في جهة ماما ماي لملم ماما لملم ماي لملم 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 ما هذه ماما الحقني ماما واي ماما أنت زقل عزي أنت إزقبا لوز موت كم بعتنساك كم كشنا نصبت بتصي عمت ماما ما يبسم لي يا بخلن دي متى طبعا عسوبل نمتى تبقى خلص خط الزربل ماما نمتى تبقى عايزي سوبل لازم لك أزلخ السوبل أنا نعاخ زرب خلوه أي الزرب اللي لك له أي الزرب هو أمان حول بكى كذي كيف سوزي صوفي حجي أمان زودي هذا ما هم يعملون لون روبي أخرجوكم هذا اللي أسوي تزبال
10 الكاي 100 زبال شيح الكاي مليون زبال نطير كاي يكون مليون زبال طبعا بنتي مرتكاي مالتي مزا مرك مجمركي بابو قربينا حدثنا بالكذا زبال تراي بولت فاوي وصحنا لو مو قريتي كرغبكم بس يا خايكو تاي سوفي يصاري بالكازولو تغرب الكازولو انتي ما عادي ما تكايكو انا مقعدو سبل الله حقري ما عادي تقربوا عافي ما يمعبوا تاي تصبلها كالعالم جربه تعاها 5 قربنا سلتكا انت على العالم البيركا ما ترجعنا هراي كبلي قل نكر ساعة قلت رايك وانت قرب الكازولو انت هلاي نعمل بحا قلب كله نسو مست أمام زمان هاتو أو عيدنا كله بغلنا زيادة من كل ولا يمكر قد يمكن أنقولنا تحركا مستهابتك قويسنا زيادة نمقر هلاي بلي ما قدم بزنا يكرسم عن قلب الجنب ودي خامنا حدا نلعب حاتك انت مجلس قلنا تقول خير كم هي المجلس قلنا تخون نفقر النزرات نيرم تزخون من البعض نسقافتو تلك تتعرض ارتخل حدا رحاتي تخا كرخو بزدلي كان رابحة كل كله كل خلني ازقنا بخيل انت داي تعبي زيلا هابتا مدحر كوينا تاقوال نهابتا خبالي كابا خقنتي اخدلي كابا يكدو لي زخل كل كله أتسارة حنت فساوي دورها زي بالكس كاب آخر أنت ياخدني كاب حبت واتس أخدني كده كاب زوج أمون تياخذ صغير إنتي سارة حماق من فرحكي دق أسايد تتحرني كمي مالت كلا يفتح فرحكي داق ما يبغى الكتاب من قرآن يتحسن حق خيري دين كم سب كمامي قدمي مش حق خير نزع كبنا أطول مبروكا باسنا نادعنا مرأنا علم لنا بمل حسنا داويسنا كحنك أنا قبلنا نقطة هو كم زي يقول أنا جمع كرسنا نقطة سلزي ناويونا زاك نقطة وصل من كمامي قدمي يمسلك أبزي مسح سما معي أنت رامو أزود دقن مومي إيه زي بنوس قبله زغل عبر أنت يرخب كله دخي نو يرخب كله مو أنت يرام حبو بهار كيلو باري سارة سنفلتي ولا حب أنت زفت نيرو أبزن زحلف من وانا بجغ مبولو نيرو أسس حق غي مو هيا انتي وصني قدعي جيركا انت جيركا انت جيركني الكدا يقريت تحت النيرك تجاجي سلز بدلكو كأوز عبي جيجا زي اللي خنسو انت جيركا مبالك جريمني سامي انا كو انت جيركا مالتي نقرر بخاي حدا كوين نمبر كم تزبدلكني كم زي دينير قرار اسس حقها بتشخ تردني انتينا مخن كون أقاطعمي أمن قد تراخبنا سلامتك ملوات حلفنا ولا عندكم كونين خلينا هو
تسفى قبر زي قام وتهدراو مراي كيتريو كمي أو تهدراو مراي ولا عود أمام كابت إذا استوتيها كبيري موضوعات برقص صغار أنا زعوت كوميدي سلمتك كابت إذا زي وتيها سالت كيف تبني كابينة إزازية خواتها نينا يمدب كعويتك كابتن سوفيا خي زارة بازول كان ها هو كنت أفكر أنا جريء سلام انتي أمان إذا حتى حجة قداسي هرا يا بلال هو فقدني هنا تقبلاتك هي أمان عارفة يتحقق كان جرا أبيوتي كابزن اللي عليك كحقوس نزخل نجر قالوا لك حاسبي تسقمني أوه أزي اسم مسك نجر أمان عارفة بس قبر قوت علي بتبقى تكباري كحزن زي قبر كان كمي بمعلت رخيمة ليت ديك أسينا زفوت وكأكين محقوسي لزي سالتكو تزي تقبلني وهي متأنا يمحلو كمي لك خمس تحسب قداف روح الريلاتك ولو ان بتتبلك ولا حنتين بالكخر تيدا نفسي سلزيد للأخوة نو حجوهم وقت بلي بالكم تودي دهر حجوهم كور زفر حكا نقر كل يقبال هو كرهبة هو لو مخ أمبر لو مرغبة أم فناو سلزين سامع زلنا قتل رخيبك كساب صراحة عرفت زلخو أبزخون أوان كنا راخب تسقمي له أوا معناته ناعك تفانق تبلي هو كم حركة تفكرني صغير كي خدت شاغل كمبر ولا حنتي قبرني أنت خاين زي قبل صارة نعغن نفسي كاب حدقة كلاخل زسن نفسه بايكونكو ده سامي أبغزات من تبي متيخا أبي رك رخبك خديشة وسوس حق أخي كرخبني كإلين ما بكا صارة معرخن ديزي بايت شغل خاب هالخي أبلع لي سمعت تحضر خمزة لخي تسفى زهيب يترف دو أبغى قبل صباي نما نمسك باشا علي بسباو قديتان بير بأباي زحدر كفولي سمعت تدرق كتقبري زلخي كونن مالتي سامي تزاور تحت اللغة جن كسب علي زحبرك هتصبم مهان كيخا قلعت حالي نيركا لك على خي جن أمنها شغلة بأي أبلع لي سمعت زحدرك خوين سلس تسمعني سلس تسمع كيخا تزاور تحت نزلها مهنياتو كم قال حفيركي كتقلت لي سلت سكافن أنا ون أزيت هانتي تربيت ملسخي تصبي سلس زلخي يرداني أنا ون دحرزي بزح جيزة خبصت كون عقين تراين مالت ملسخي كتبن زلكي ساعة حجي الكتاب حبو بحري كله وكاي خليل لزي أمانكو حجي أمو كاف كلهم دك آدم حريقي إجام كخت قبرني فقدني أخي هيوتي مساح شارخا هيوتي كتوكا إجامي كتكون فقدني سماياوي سماي نعسازت للتا عقادي تحسب ما بقى سيتحل بجيك أخي بلين عياب زعانه كمتي أنا بزدليو تقبلك يدن كمتي بزلقيا يلا أنكم آخر سمعت تفضل كمتي دخولني قيلا دخولني لا صاري نو كم زعيت قالت توقري إيه لي صوفي حزني أزلنا سرحتها أفافن حرقني يعني
يرداني ምናልባት ንኣማና ደው ኢሉ ነይረቶ ዝኾኑ እንታይ ወስፋ እወ ወላው ናብ ቴሌፎንኪ ማይ ላቭ ወይ ካልእ ኢልክን ፍቕርና ዘቃልዕ ኣይትመዝግቢ ቴክስት እውን ፍቕራዊ ትፅሓፊ ሃይ ተረዲካ እወ ፍቕርና ብኣካል ክንረኸብ ከለና ጥራይ ካብ ወፃእ ዝግበር ንምስጢርና መቅላዕ ጥራይ ሃረ ኤልያስ እሞ ናብቲ ዘደውለኒ ክንኣቱ ሎሚ ምስ ኣማን ክትረኸቡ ኢኹም እወ ይሂ ሎሚ ይሂ ብስነ ኣእምሮ ይተላለኽ እንዲኺ نضحك ጽቡቕ ተዳለዊ ኢኺ ደው ኢለ ሰዓትን ቦታ ክነግረኪ هرا تشاو شام ምናልባት ወደ ንኦም ነገር ዝደልያ ተኮይኑ እድላይ ትስበረላ من انا خن ግዜ ዝደልያ ንሳራ ኢለኪ ንሳራ ብልቤኻ ተፍቅራ ንኦም ነገር ኢኻ ትደልያ ብልቢ ተዘይፍቅራ ንኦም ነገር ተዘይደልያ ክንዲ ዝምተማላለስኩ ኢልክ ተሓስቢ ሻም ብሓቂ ንንብሩ ምፍታና ተቐቢልካ ሳራ ንዓይ ፍልይቲ ጓልያ ብደይ ቅድመ ኩነት የፍቅርያ ማለት ከምቶም ብዙሓት ፍቅሪ እንጊድካ ዘፋና ኮይና ዋልዳ ኣይኮነትን እወ ስለዚ ማንም ከይቀርባ ዝከላኸለላ ፍቅሪ ኣብ ሳራ لعلي تخدم الزكالي إيه صار بحقنا فقرة ترى ناتك حقنا تنزي حقنا تنفقر هيكون وساني أنت هيدا صار دس بلانا محري مسلاي مسلكا برجس مو شام بجها إز مسلا زخبر الله خال دس بلا سبالو دي قتل نزلك أزي واتانا كي تفلتك مسير حزيز بلتك وتخي يلا نو أنا دس بلانا تحرم مسلا هبا أبتغى أن زقرب دليت تبار الله إز بلا كازلهم مباركة كساف حجي دز بلا رخيبة مسو فقري جمرت اسمع حتى كترغبوا ملسين أتسبي أنت خدلي خنا دليكنا الله قطعكنا أتوا أنت خدلي خنا أنا بزوجني مرة يفرح يزلو هو أنتم كده تفرحي نع نفسي سبدا لي كله خيل ندحل تسوي عني مرة يزفرحني ما فرحك يا أخي حنسابا يتعملني وحنساب تسألي إني لو يكتا مخنيني يركي سلازي فرحكي حنسابا يتعملني حنساب تسألي إني لا مخنيلكي زخونة حجي انت يا خليلي هنا هو أنت رازق صارنا خمنا مجمران كم زين فالتنا مسلكنا عندي بحاجة قداس نقدر دليل كنا لو بالكنا نحن عاد شرشرنا أتبجخي أنت خليلي هنا بزخونة كتم مهراني يدلي كتم مهراني كتم مهران دلي حرة انت تتعيسة مالت مرعي بجنزم مغيري بطعم تتعيسة أتخسب دلخي أساس بلك كن اتمر أخذك قال تصير زي كافل كنا حجي كامل كده فيك مثل ما تحجي إذن لي راقص إير خزارة ربك نعاق بسخنني سمعنا ندو نزا حسب كنت وسنيو حسب كي كون كندي خوسينكي حجر حشو عطا عمد قلت تعيسة تبلي كنسب كاب سبب الاسكري كون كني واتس اني خوسينكي قوم كل خمسة حسب كم زقمت كان دخوني هيوت كن عدل كن كغير مش نجن زباب لسك مريسكيا حجي من كنت مخانو مرجع حجي يبريه له برقت كان زباد دقاقمون زي فلطسب حاجو ساعد لون بحكي حجي تسوتني حجي حصر زباله تطعيسه مالت دا تطعيسه امو انت تطعيسي بحلف جيجا وسانه يساقلخو هالسمعيت كسمعك حما ايكون انت ريدات حما اتحما دا تطعيسي الكف مدلس بدلاكي ازما فاتيم خيت حسبيو كم يزي حسب اتبجخ حنا خي كميل كبر تحسبيو ازس اترافك تزاربلك تحسبون زحفر ابزيا بجيجا ونكيت حلميو قبل لا زلك سمعت كي تقول الزقنا كازلو حنكدي معرخ ندسي حنا خيكونكم انت دامو ምናልባት ኣብ ልዕሊ ፅዒንከ ዘለኽ ከቢድ ስምዒት ኣብ ልዕሊ ናይ ስነ ልቦና ልዕልና ሃልዩኪ ስነ ኣእምሮ ስለ ዘይተላለኹሉ ይኸውን ንምንታይ ሃዚ ዘለኻ እንታይ እሞ ክብል እየ ምክንያት ካብ ልክዕ ስለ ዘይፈለጥካ ዲኻ ወይስ
برقص جنا بلعلي زلك سمعت أرجس هاي فلتك نو قبل عليه خزلن سمعت هرجاجيسي معس بلك أبتقدم يتمعلت هرجاجيسي أبزيت أرطريلن فيتسو بخم يا رجاجيسك أمي جمر تزرع معلتي كن مشعو قبل على ما نم قال نسيتي تسمعين زي فلسميت كسمع عن سلز جبركي كن مشعو سحرة بدهر حجة هم دي سمعك قال ما راح ندير قصنيها بدهر حجي رقصنيه انت هدا أي موت بسنا أمودي تهلا خير كاب كوبي عندي زدوق حبرهان تتصاويره قالاتي بزقبا أنا ممزان قالاتي نسمعتي زمت المخان زي مرقاتي قالتك تحت ميزان سمعتك هيكون تشايلك هو ميزان عام مجلسك تحت تزقبا العلتي تقول هيكون كابزنا على انتي شغل كيلو ده حنا تشاغل فقرها هبتكبر كامبر كاب لسان كاي كسبيني هو مت أنت زفكركي كاب لسان يجيكونه كاب تكبري عيري حراي فقرها هبت متولي كبرت كاب تفتسمو حطوني طلباتي كمزمين بستغل متن جزي أزيخها بالنيخي أنا وين بزح جزي مساها خلوني إيدلي حراي مخنياتو دوق حقر ما ملكعي كم زي أبت سلام زنبر السب نبرهان صحيح أسيلو زلا مامودو زجميلة من تخلا مامودو دار حجي هو تياركي بكاي بدلايكا كم دلايكا غير كان برا من البات لعل زبز يحيز له درجة فتات نتلو مسترخب كوصح تقبرن الأخي اتزبلت سبت عزيبة فتوى كاي سماوي سماي نعسازت للتا عبقادي تحسب نبقى سيتحل بجكاخي بلين عياب زعانة كمتي أنا بزدليو تقبلك كمتي بزلقيا يلا عنك ما خي سمعت تفضل كمتي تخون النيجي لا تخون بتاريخ يا سكات درتي أنا عاخي سخون عي نحد حد كون تفكرنا فكرت مرحبا ريم. أوه سلطان كم يكنيها؟ صبو كم يكنيها؟ صبو أنت رأت فيها ولا بجزات نيرة أخوان؟ أقاطع تراخبنا نبران ده الله. أنت رأ بين خلي خوري كم باتصل نسب؟ أي بيني. سبي بلين. بس خمس من متخي. أنا اسمي سبعين متخي. أوه أنا خمسة شكرنا ما حزن خدمة خمس. ما شكرينا ما حزن. بجاك خلا ما حزلات كده. بجاك في رزم حزاك اسم حزاي بلين. نمر رجعت حياتك. أبي لا تفعلته. أي نسيت فلتني أنا ترى فلتة. المرأة خاص فلتة. بار في رزق عشمان. هو أبي لا ترى. كل جزء صراحة تحلف أزياء خاد استبلني بحكي ورب أكلت تفلت أزياء فتخين يركا أزياء عند سبع بحكي واو تعب صبغ مبر أزياء استبلت لنسي زغونة تغني يزبل نيرة
ዝኾነ ትኹን ማለት مالتيسي ولا طعمت زيت نبرني راسي بس نابل اني مقصل كون هنا اوكي مو دليك لخموني مشات كدول لك هاري دولة نايجي سمعكني سمعت عجيب زوحطو سجليو زي كونه بتصوم زي فلطو فسكي وتي ياجلو لو يخيف بني حبوس عسيلو تعمي من بري مغارت هيوتي نهيوتي جدف وجوال نبراي بتاريخ يا سنتات درتي أنا نعاخي سخون نعي نحد حد كن كون تفكيرنا فكرتي بلكي انتهى له مزايلكني نتماودا تفاني مصي كمبر لوم مشيتنا تصاويدنا نيرنا إلياس دقيسكا لخا دقيسكا انت كيرك زات مامرها دقيسكا امبر انت هتقبر داو تصاويدكا تصبيخا هو عدل ترخيمنا هنا كابتو ابي كم زلو زي مفلاتكا ايو دقيسكا زبلن زلو ابي زلو باصع زلو امان ولا سامي امان ولا نسو أمان كم زخدة فريدة؟ زع أمان دي اللي خاك ولا بزعبو؟ نفس منبر. مو كنتات ناتو زي فلتكاس كنتات أمان فلتكا. حق الله. بعد صار بيوم كده؟ ببينهم يوم. بيحجي أم كأكد من أبا خامد والي هند بدو يلوم نيجيرهم. مو ترى أنا هنقبر. تبقس. لا بيك بقس نبات. هو. كي تفلتكا دد حريو أبزقات واندا أتخا الرجاجز. ما نمسب جن كريك كاي بلون تتأجر. هاي كبقسي. أو تبقس. يا غريتا دونجي. سأجمع لنا أنا سلوزون كل لاين أقدم أخرك جدناتي. قطرة ساعة التوسينو دلاين تدلاين نفس ساعة كركو بيتقبو. صحيح. يا غريتا جن. بقالن برب تكبر تبروس لذي ترخبكو. دحان بخبع أمهنا العلي زخونا نجار دون تستقام تصير. حقها من البات كلا إجزي كن رخم تخينا إزجي جاي دقمني. نقال إجزي ترايدي كنا نقول لك سخم رخبي. نم تاريخ اللي هاوتصير كان سلطة؟ هذه حاجة سكت أجزي دليل.
حاجز أنا نعها هو أنا نعها حجز بك أي مثلنا فؤادك تكون تخليش حراي طيب سلطان انت رليت كان مزراب تتصيرك إذا روازي نعخي بعلت قداي زي كون خزاربك خنز دخبدني بعلت قداي خزاربا حساب كندي عقب كل زماني ترجع مثلا يا ريتا أي تردانا انت أي قدايك ريم أنا بزعبا أنا قرابة سبكي كنت حتى كي تمنس اللي تمخرني قداي قرابة سبي من يزخون زلا فيروز يعني فيروز انت فيروز فيروز يدلي يدلي مالت يدلي مالت دا إجامي كتكون إجامة خون يدلي أمو بزعبات تنفاس محزي نعاقة حبريت هي بحلي فخابة نو أنا نصبق أم نقر سلاز دلع يا محزاخي صبق دلاي تخيله سلاز أمن محزي ود زي كون بعل البيت مرعى زي كون حداري يزدليله سلازي أنا خمور جزاوت خمتن كم تفلتني نعا أيبك عني الكي سلات أمن دخي أيكونان تايدا اتوسان ساتوسن كنت خنا بمن قديس ليت متازل خاغي اتانا زدلي لا اذا فتكازل ريم أقراربني أكحفركني حج بنصر كوايت اللي حجز طيب كواخ زدلي حجزني فيروز كم يجر إجامي قبل يصير قدمت حتى زل خاغي بزعبه خنتا تاينيو بزعبه خنتا مالت هو بزعبه خنتا مالت دا نصا مخنا زحبر انت ريخا زراغص كايلودي اوه أبرجون علامة دي أنا تصير أبرجون علامة مالت نتتصامد دي كتصامد حاسب زلو نو أي تتصامدت جن وها ريم أنت مالتي أي تتصامدت جن كأ هو مالتي أي تتصامدت جن لبابا ريلا قبل بفيروز سبالو هو لبا سبت يلا ومو ترى أي تتصامدت نالكي تصمتيا نو أي تتصامدت نسا طريا تفكره نسو لك كم زبونا دين زول اللي حفتي زريا أوه صبو كمل زي تسفى زي قرص جن والله تتصامد لباب خلقتونينا بمتى تفكرك عدلها أنت تتصامد ترى تسفى زي قرص مبر تري تتصامد على أمه جنا تسفى له سلازي حجزني أنت يا محجزك بس فيروز تفعل عليها قطع أنت تركي أقرار ونترى فرس خو هو أفتح عودة ترى بس حنا نبر تواقع اللي يبلكنا مسخان بقرابة ما حزين تقمي له سلزامن هاري تقرب كاي إيه صوفي كم يالله قوان سيتي كابي عنتا بأزاني تفكر زبهلا بهلا حق قدي كمي مالت كاب سجابر اللي زلخان كاب زري زلخان زعبي كبرت فورن زي اللخن نشوف لبيقن بفورخ ملايكالي هي انت يا قديله حرا اززن انت يكفتصم فورها بقالات كاغلص لي بأزاني سمعي لبي بفورخ ملا سقاتي باتردلي انت سقاتك فقري بقالات كيغلصو لعلت زخوله يا خويا تاحن كنت تعامو هطلع كلص لي بتحنت يا اخي رجصني ابي هوتي بزيك خبال اكتلوني رجصني يا خويا بس فصوم ما تطراطر اجامي ولا وانت بدنكوها فقر زي ودا تغبرني يقرب خويا مس غيزي ابري كيدو بحري تحماخ اب كند بقعت فقاريت فقرنا بقع خو غبر يتسعر افورنا يقرا زي بلول نجر انت افقرنا يقرا زي بلول نجر حدي انتي نسو مطفى امنت كحدتي سلام انت كحدت الفقر كم برهان سلامي برهان سلامي بحبر اب حدا فصوم ايلوني قدني حدا يمطفيو حدا يمكسف قال سبات اب حدا اوان كنت سبات يفقرين كم يزي حدا يحسد ايناي تقدمي ولا تخلاي اتقدمي حسد سلام انت تخلايك مخنياتو اتقدمي حقኛ فقر انت تخون اتخلاي فصوم اي متخستل ساري حجي زين نصقو طلبات كنطلال بينا كمي ايترد ان سامي زحتتكو ختفصمي اخي
زحتت كن خاخ في تسمي حري سامي ما قدم طلبن ولا هطلبك نسخ زمرت يا ساري حري نسخ طلبني حره قبل علي زلك فقري اتقلص ني هاجرنا درفي عينيتيا درف لك او سامي ساري زي نصق طلبي حري بل مشارختي هوت البومتكاتا ناي حلمي آدم زي بلو مستا هوت زخفليو فقري يبلع عليها فقري هوتي ناي لبيخا تمنيتي معرفي حلمي أقهادي تبعتاوي مازا بريئو عواي بكو خوبي قديمو مسكر ما ملكعكا مفاسي وحيدو مش مشاكل فترتكا مرجع يكون كان كبشحات ميلونات اكاد احرعي كاب كلهم فطرات فتوت يا بخا يبلون ما متى فقرين عخا يبلون ما اكل ما شارختي هوت البومتك كاتا ناي حلمي آدم زي بلو مستا هيوت زخفليو فقري يملي عليها فقري هيوتي ناي لبيخا كم نقوس رئي جلاز خونلكا كولادي نعشل فقري زمت أولكا كل انتنا يزهبو منهم زي بكالكا كوحكي حب ردت كلو زلق سلكا فتاري بيتي هناتي عالمي أفراي زئي أبو فردك أي صلال عباي دعرو أمون كفوي متسقعي انبا وحس متسائي هي هي واو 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 بل هاي نسخة اتابع علي فقر زلكا تقلد درفاي انتي هاي دما بدم تحضر فلي حره بمريت ببحري بليتي بقطري كواخبتي زفتري من قدي محبري سمايوي سماي حملاي مريت نسو مسكري نفقري حاكنت سماوي سماي حملاي مريت نسو مسكري نفقري حاكنت اتا حنتي اخي ابعد من باري اتا اورا هيوان قدامي تحرياي نحلمي هيوان بتصيحت نسيبي نعاخخ تفكر تفتيرا لبي فقري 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 وتي فقري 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 وتي كلخي يفكركوخن كم تأنا زدليو كلخي فكركي كم تزيخون كيو
كمتي زي خونكيو بهلاوي ورحي سماي صبغ بهلاوي خيب حيوتي قرماي دمغ ليت لو درت عمر لو مجرشتا فقر خقن فتصو يبلن موداتا ليت لو درت عمر لو مجرشتا فقر خقن فتصو يبلن موداتا كتكوني تخلي نزاع عالم حنتي نعايقن علم ملتي بمخانكي كونن فقري يابلع ليخي سلات زخوني كخون مساخي فقري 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 وتي فقري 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 وتي كلخي يفقر كوخن كمت أنا زدليو كلخي فكركي كمت زخون كيو كمت زخون كيو عاش دمت جن أي كمنات كن حكي دمت رأى تعديل كامبر أي كم أخن صوفي انت هون كزنت بالله يا ريت امانه ولا حنتي كونكم نو اب حساب توحد زنت بالله نحن يا امانه انت اذا تحساسبك نجر الله دي ولا حنتي نجر يلن صوفي ابز ممصانا انت زي محغوس يخي ابز ممصانا يكون زي حغوسني انت دا امانه قرمنا يجزا صقم الله انت يصقمو انت ينغرني نو امانه نعها شجرك كايدلني أقدمهم دولهم ستزاربون ينبر زلنا يا أخونا تكبلاش مدلهم صوفي تقوا فقر انتايدي حقوسنا حزننا كنشارخ حسابنا نጭንቀትና كنكافل ديكونا እሱስ حقها انتاي دامو امان حوي ناي غزا خراي تاني كراي غزا زي تخافل ني عمتات لنما كزي كفيل يا كوصن ما هانم يمكدن صنيحم هات صوفي بز قليل ነገር يخي قليل ነገር هو قليل ነገር او ذكره حسب كدولي هلو صوفي سلام هاو بوي هاو بوي قريتها وا هلو هاو بوي كاب غزا هوصن دليم كيف تقبل لك الله هلو صوفيا حجي دا ناي 3 عامات نقلن كويو صوفي انا خبك اقرفي صوفي نعم من دخل ولكي انا كيلاسي وا بزحيو 40 قلن شحي بك انا خبك ايه وليزا والعبيدا هاو بوي نلوم زي كونكم معسهم تكون صوفي تصوي انا خبك ايه شو ترى ريغت قبل تصنيحني يا قريتها اي ترى بقى قدفو ما عرفني ديك اقواني خني انت اقواني كاماني نعيكي حتى تكس نخال تحتي ما عرفني اقوانا اقواني كايكونكم اماني
ولا دهر حجي أبز عالم كابها زقرب سبيب لي ما هم تقولون نمتى عقري في نخال تحتي أنا فقرنا أم نصح لبونا استمر كسخوني لي حتى بكذا له نو بجاخي دهر حجي خمس خيد الجب فقركو صور حدا نبكلتي خم من مقالي نقابل علي هذا لأن فقري بزهنا خبر رزق سيد اللي يردأني قن فقرنا مس نتحقق جزيو ترقم سلوه ساري حدا قيرتو بلن نجر جنالو أنت غير سامي زت أجمك النجر انتلو دقاقي ما حتكي تأجمي لاني الكني تأجمي بالي بلين سامي ساري بين خيخي أتهاو خوسون نخراي جزا ما قبز خونا يكون يترفد حجي كان مسرح من جماري نور زي ولدو مزيب كانس كرم كواز أخنا زنبرة كن كميلو يا أخلك نيرو كل جذب زلكات زي عجبك ولا بعد في زنبرة كي تعجبني ها كميلك حنت قرا ميزان تخعل لك حرايت أبو حدا سبعين يورو شحن كل تميتن تزمزو حراي السبعين حدا مخاريو دوم زي ما خلابيني اليوم مخرو قرب كتسلي أنت مخاريو نسرحي خا كاب شحن كل تميتن ناف شحن ميتن قبل اللي بلو يبلو وا قودي لين إندا ولس مليسو يقدلو وي سبعي كم تبهالو نسرحيو يبلو عسرحيو دموز ناف شحن ميتن يورلو حراي كتسلي مليس السبعين أما خاريو شحن ميتن أخل اللين يبلو ويا مخاري نسرحي خا خدك شح قبل اللي بلو يبلو وا مليسو قديلو سبعي كم تبهالو ناف سرحيو خيدو كاب شحن ميتن شح عرش قبل اللي يبلو شح عرش يقبرلو هيا بلش كقتسلي أبز قتل ورحي وهي سبعي نام خاري خيدو بقى صبا أخيلنا نشح عرش يبلو أما خاري دو ما ريخا نتنشح عرش تنكل تميت برخات كلينا نيرني بلا زقربي سبعي بلكا بتنشح عرش دو موزع عجيبو نابرقت أبي لنا بلكا بحقي زقربي سلازي بزلكا مكياري مر بزح دو موزع يكون حق أخي أتاويخا زايدو طلبكا مسؤول زايد تخوينو دمز موسخ ترقم يقولون تني بحق عقود زركب بزلكا مكياري لكا بزلكا زي معقاب زلكا إيزسو جنزب قاعد زي تمحديرو فتصم حاجة سهبني لكا هلو ماما رهب إلياس بسلام داتي هو بسلاماتي أمو رخيب كايدو اسمعني خير كساب حجي كساب حجي ماما رهب أفلوت أدراشا يكون كنت زليم زلوكو أمولو باطع زليم زلوكو موت غلط دونكي خا حراي أنت رخيب يمكو كابو غراماي كترفني أبزاءتو خاتي كاتو لي صبو كسابنا بس مراز ملس حراي ماما رهب بل بروح معلتي بروح معلتي تشاو
أمان عوي صح زيها سارات بها أمان بها سلام أمان زيها صوفيا تبها سمح حوي مرحبا صوفيا مرحبا سارة هلو إلي هلا صوفي انت رايك تقبل أنت هاي إلي الحق إلي زاربك عزله صوفي زترترك تكبر بجاغي إلي هاي زاربك عزله وانا خوري كم زراب كتترك أما أقبلك فاني برمي نو انكو اتقبلك نمبر حجر عقلي طيب انك يسرك زلو إيه إلي أيدي حنك عندي حق باصع مت له باصع لها نايد حن أمتها مسامي حوا ما عندي متى قالي ترخبكم من حجر خيبنا منبر بحنسب علينا اوه بطعم تصبق ابي لكم ده لا كوكي لا غورغسو من يزلهو انت رغيبكم تصبق تزي كوينو ابستن قسقسكمو بتكست قط حبر حرايلي قال انت هلو كاف سبعة لنا ها حنسالت الله انتايو زرزور مسترخبنا قلنا يسا حنسا شو حسالت الله اوه تصبق كم قال لي رغبك خفتني اوكي حراي تشاو هجي اوكي حراي تشاو لا ده حد ما شهادة مثلك نبي يا خيدا قدي فاتو ديانا زجزا زاقيت الله زاقيت الله مبرك تقول فيها ازرع زي ترفي وا نبي كتكيد شام سارة دهر حجة كم عفت خرايا كم عفت خرايا كم عفت خرايا رايا از مقبار كان عخاز ربعي معناته نسا حد شوت مسريتي انتي مالتكي مالت تمر عز جزا مقدافاي مسمن إذا قداسي لك تحسب مزخون خينو انت يلوط له مستودي سامز بلودي هيوتو حلو فيه هو قال انت خينوخا زخونه يخون شام تقاقل لخا قداي كام سارة مدر مستنع أزر اللي سوا يكونه سارة انت كوينة أنا عايزة تفتون قبل باين لخا قبل باين لهم هو قلت مسقال دقي ساز رأيت كأخو لا يكون أنت بل السخون دق زيخ نقرأكي من سارة زخونة زمدنا أبزينا برا نقزي تحت قن يركي أخا تحت تكواها إز لاقزي لاقزي هو لبغا خين صحابيك تتوالي كان فقرت حتى نيركا السخون دق زيخ نقرأكي أقات أمس تفتري هو قدم زمدنا مجماركم زي تأمنكا كميل كا زمدنا مجماركم تأمنكا تصبح بناي قدم زمدنا مجمارنا قتحزل لي يقباني شام انتي تزارب علىها سبكو بيت زلو امبر بيت خوني زبلك ايكون كانت برصو رهوا ناتكم موجود كم ناس سارة فيني أمو بارو ختصفو أما يكتصحت حق غيقلو تقاس قبلالني بحقي زي حيال معبل كتعبس يا خيتي قدني جن السقطة خي حيال معبل عفي نحيزو له نسي بوش تعيب زي قدس بدقيق إنه كل أمينة تقبيله مهلاوي تردي حيال سمعت كم معبل بحري مع اسمه هانو هندبت جنفيلو خلا على خيل نتصبق تخوين نتصبق نحمق تخوين جن حدا جاي أنت هتقراري قوم تخيل كيف فلتني سلازي أوش تخيل استعفنا معبل لو رحت بنزله برقت نتصبق ده يكون مبر هو حيال معبل
نتصبقون حماقن كون زقبرو بعلو اتنت معبلات السايق هو صعبين وهي عبد بجخي أي تعرفني قرب استنفسها باليوم قدف له صعبين نتاعت السايق سمع حول هذا أنفت كهاب كفي نقدر كنسل أنت يا أمان حول سارة سابز درجة سبسكم أمان حول إمنين سارة مشاركتي وتيك وينا الجامعة تكون فقادنيا زقنت أبزو وحد معلتات بحكي أنا هاكو غريب مني إذا كل أم نقدر حسبت بلقها كلا تكس فقادنيا زي كون كان مسلم أيكون أمان حول فقادات بيانه كويدا كان يوم وذكريه انت دا نسخه حساب حجي زي فلت كان سمع حول إمانني أنا ونفقد صوفيا زروب أبزل وحدات معك اوكي بزغنه أبزل حتى وان معلت مرعنا بحسابكم قورينا هذا كذا سبت وزح من أنتي أب بين أو أنت زهون بام عشان هو سمع حول أنا نعخى مرعى قاعد صراحة أب مرعيك تغلي منها أب بين معت تخوني حاش حدا حاول كوين با كبيد اللي وزعتها من دخانكم لا وزعتها تصير ملي صراحة حاوش بيت سبت رأي بصح مبارك صبو مو نقدموكم دو ولا تقدمونا نسون تقدمونا بس ندلنا إيه صوفيا مس أمان أفقر زيادة جزء من سنة حيز مرت زيادة المهات أو توسخ جزء تنويري هو زيادة المهات صراحة أنت تقولي أنا بسامي عجيب ودي سامي ولد ودي حتى بدنا كنا معاه في اسمه ظهر أوه بعد ما تمي هون قد حراي بقى كابزي أتمليس لنا أب قداي مرعنا هنا أتينا و تيدا هراي سناي معلتي ماما يقريتك انت كوني خجيرك حجخه نصرف كل زي ندت وي كم انا زي تبلغوا علي وي ماما من بالي انت نعخس انت از قبركي اي كان نطفت اي كان صبيت اي كان طنقاقه واي ماما كل دم تسكا انت اللي حنت تمسكن صراحه لا كذا كل يدم سكيت تبلني ورزي سايت حفرني ما 500 لا تقبل ال 50 ندعي نعيك تحرز مصاكي خسر ما بقى افانوني صبق صراحه انت زي هلي فانوني كده عذر بالي راي خيت ويلي كنا نحري راس ميسا قبل على تخون لي زي حاجة تخلى أنت إسكبرو أبصم سرحتني مستقيا كذا علوم ورحب زي سرحتني كم يكم زخنكم بعد ترايز فلتا زي أعتزموا حق زي سرحتني يا أخي أتخيل الله سانتا فتشي مخرج صنحي بعد أمان ودي مسموس يختخدي نعم زي تبي بلين تخيلي دوموس كيف أمي فانوخي لا نتناي ورح دوموزين يتازنا نجد كران مهدي وخنكي وا بس نيا قريت
نعمو صنحي أنت نعندو نعمو صنحي أنت نعندو سماوي سماي نعسازت للتا عقادي تحسب ما بقى سيتحل بجك أخي بلين عياب زعانه كمتي أنا بزدليو تقبلك كن كمتي بزلقيا يلا كم آخر سمعت تفضل كمتي تخون مني لا تخون بتاريخ يا سكات درتي أنا نعاخي سخبون نعي نحد حد كن كون تفكرنا فكرة بقى صوفيا بارح كستفكري ودي لقدس كلها سموري أنا يكون كنت وسانيت من دا يقولي توساني أماني وساني كمي دا أمان بغا مرسنا أطرو دخل الداكي مرد يزغل لي انت الكام ولا لا أنا صوفيان حادينا مالت أنا حادة صوفيان حادة هراي قتلي حادة مس حادة تتدميرو كلتي اوكي صبا اللخي يا قريتا كن سلامتا يزغل الحطة حتى من اللخ خرداني كالن تزغل انا حنقتلي حادة مس بارو تتدميرو كن حادة نكا أنا أمام مدلي حادة مغنياتو أما سلا زي دليل هراي قتلي أما صوفيا دليوا صوفيا وندلياتو سلازي ناي كلتي دليت كلتي نازي كن حادة سلازي بغمر سنة وطر تبليته ها ندليتكي وين دليت صوفيا دليت أمان سلازي دمورا سلازي خونه وسانس أمان وسانه خوين أسكن بتعمم معبلات حساسبة كمي مالت محازخ صوفيا زي كونت أمان مهان وسان مرداكي صوفيا أبياتو مالت نعي خوم مالت هيكونن أسكن ببيني قداي أمان نعي مدلاي كالي صوفيا خاب أمر حق كالي سلازي نمتين صوفيا خسرة سلازي فيها معبلات حساسبة لك بنت أروح الله تنعو أي مرتها طيب دمكت برهان حاو خلع دمكت برهان صحي مزيلو يحكي دمكت برهان صحي بزيلو دمكت برهان حاوز خلع سلازي أنا أفتزرلي وتخلو قدم اتبوتا زحازة سب مزيلي حكي صبا الله سلازي أنا قن نزمن قدسي مرتكم
ناب خالو زي يحرو بدحر حجي خونه قدمي حجي وندرو أسمعكني سمعت عجيبة زوحطو زدليو زي كونه بتصوم زي فلتو دباب منفسكي هيوتي يا تقلو هلا وخيف بني حبوس عسيلو تعمي بنبري مغارت هيوتي نهيوتي جدف وجواز نبراي بتاريخيا سنتات درتي أنا عاخي سخون نعي نحد حد كن كون تفتيرنا فقرتي فيروزي يغريتها لما انت يغريتها فيروزي بقى يتحزن لي قدمت قداي انتي مخان مفلاطي يغريهم كرمي اتقداي انتي مخان خيفلت يغري انتي الكليمو يغريتها خلبه يكون عطيري مين تخونك اخي ات بمحزنتها وعلتك زملاء اللبي قيمتها خو عقوبتها يبو فيروزي بدي لك ايه بدلوا علمي انتي كي تفلت أنه مستيرك وتيخش حبي ليه نايم تاي مستيري هذا سوا فكرك مهلاوكي وزلا من تاي مستيري كوينو لمن هاخو ملكي هذا ود جزاوتي له سلطان زبال أزيد عيودي نسو إيه ما نسو بزعب خنتاتكم صحايتني صمت تخم زي كونكي قن لبخ سوا فكرة مهلاواني جرا مستيرك وتي لازم مستيري أيكونا نسام مفكاري زحبو مستيري أيكونا قدا لمن دا يكون تاتي حاتت أفكركي أجامو تكون إدليتو العليم مستيراو تغي تاسفا خد غورتي يعني ركي سلام داي كاف سام واتس على بيك على ود غير تفكر سلازي تبقى أنا قن زين عختمني زي أي نريمي نسام متسأل إيه وين أخذي مني يخين زي كونس قن انتاي قن بسنك بعين فورنا أخذي متماتو كاو تجلاجيلكي اتفتار أجام كزبولة سووني خريكي تمليتي بجاهريمي نسام تمني إلي نسام متراي سام أجام كوني سمعني أدمي خطري خباهني ريمي بخمي رقص أني أخون كسام أجامي كم زيكم رقص أني أكو تزيكونكم قنكم وين سمعني ريمي كساب سامناتي كم زيكم فليت أزرقا قزقزي قرفني قبل على سام تسبيك ورزمي فيروزي حد نقدر تردني داير حج قصقصكي بحماكي تردني بحما أفضل ما يكرداكني قم بزعبا متي أخذ قصقصني نأسنتنا نايمة أنا شارختي وطنا زخوننا إجامنا نطريلو بزيب لك على أخي أبز نايم نأسنت عدمينا هنا إجامنا نحزوله سلازي إزور قاو قزي زخي تغسريو إجام كنت غينو حقوس تغيرو خمزة مركز أمان كل ودي تقبلها قصقصكي أي فالكن ريمي نتفقري هو تيزوكونا سامي كي تحلل كحساب زروخبو
ክትፅዕል ከም ዘለና ዳጎስኩስም ፊሩዝ ዝጠቕመክ ክሰምዕዮ ዘይደሊ እምበር ዝጎዳእክ ክሰምዕዮ ደስ ዝብለክ ክስማዓክ ይደለኒ ይፈልጥ ከይተረዳእኒ ዋላ ይተሓጎሰልኪ ንጥቕመይ ከም ትሕልኒ የመስግነኪ ስለዚ ግደፍኒ ንዓኽ ዘይተረኣየክ ንዓይ ዝተረኣየኒ ሰልሚ ኣክ እንዲ ትርገፅ እየ እምባልጎቲ ተኸድሕነኪ ሓቂ ماما الثالثة كم كان دحاني إذا قال عدا أبزات راي جزاو دقة بيلات النخيدة أمبر من؟ لمن؟ نبى خيرها نبى مخانا أنت فليت الله سانتا تغليلا وصيا خيدة أنت خوينا وصيا هاي مخبلي انت يا غلكيا انت هيك بلادا ولا حنت خيبل كي توصني كداني كتستهرر عندي داتو تزاري بيا تزاري بكني لخ اخيدا ماما ጭራም ጨርቂ ነዲዳልኪ ጸሪፍክ ዘሊፍክ ያለ خنبر አይተወጽኒ አታቆልዓ እወ ከም ለምለም ትዕግስ ዝነበራ የለን ብዙሕ ግዜ ተጻዊራትኪ ጼራትኪ አታ ናይ ሰራሕተኛ ተጣባቕ ኾንካ ንዓይ ትዛረበኒ ንሱ ኢኻ እምበር ተሓቂ ከም ጨው ሕቆቕ ማማ እወ ከም ጨው ሕቆቑ እምበር ኣነስ ዝበልኳ የብለይ ድሓን እዚ ገዛ ብዘይ ሰራሕተኛ ከመይ ክኾኑ ክንርኢ ኢና እይ ኣማን ሓወይ ንሕና ወዳት ኢና ኣብ ደገ ክንምገብ ንኽእል ኢና ማማ ግን ክሳብ መዓስ እያ ደገ ክትምገብ እንታይ ኢና ሞ ክንገብር سومن سرحتني خنكير لما يخا تزنو حق زيز قبرت دموزا خوسي دادا اي وسدت ابيات النخيده ابيل كادي اختركب بعلا تفلت نحن أمان حوي أنا دوي ليه لمين خمسة هلا يسلم هو زي جنا أقول هيكون بناي كراي جزا مهنا ترى 5 شهور ترخيبنا خلوا مبر بناي كراي جزات رئيسي حقري بحال دا جنا أنا إيدنا إبرون كنا نقفينا كنيلنا هاني كنديز أكل جنزب كم شروط أنحسب هراي دهري ونحسب هراي بقى على خمية جرناها من شروط صبوا جرنا نحسب أفا أمان دا جوزنا تايلو لله ليه؟ تقبلي سبيكر قبرين هلا شوف غمي أمسيغي صبوا أمان دحاني هلا دحاني أبي ألغي جزا له أماني دحاني يمتص له جزا حجي دحاني اثنين كراي جزا جنزب حزلك متص له أنت أماني ليش جرك دحان صباح نقول خافيلكي كاسين كتركسي أبي هذا لها حجي حجي خاب جزا وتي حرا أماني حرا يمتصه شو
هذا حسب متيلي على حجي إذا جزرنا كرا جزا بغال من قد غير خوزني بخمي تحبي أختي خوزني كم يجن في رزي أبسم تسفات أورطول ساعة الجمهان زي أمنك ريمي أبي هو تقال أقوال مئتوان أتقنعت النساء متقون قال مخانا زي الرقاقتكم أها تالك مخانا زي مرقات أسحق خي قم سامي أم امرأة زقاقة سبيل تحسبي ريمي جزي وسيركات زي كوينو ود سب كم شكر ويج أو يكونن بملحسنا عما بلنا قميصنا لليوم حق خي سلازس كجاجي يخلي قن أنس جزي وسيرو خيز معي كرباني ليز أمي قن فقركو تلامامي كان تتصانعني كان زغسات يكون بغطبت أم مجمرة أمتوني خصتي أمو بمعدو أمني مجمرة أمتو أفتي وهيكون لي خي كاون غالي بدي حريت زفتا قياسب فتم أتي كون عنات كاسب زي كون خوني غالي قن فقر انتلو زي سام عكا بهرات صغير هم بركة غالي لك على غي نزغوانا نجار فليت أنا رجاجيت أنا بر بشم بفقر مسكالة تتعامل ديلا تسمع أرزلني مثلاً لك على خير زي نزغوانا حج تردك لك تلوي تسمع يقبر حق أخي ترديكي نسخون صفتوكم حزاي سنفل الكي تخون نيلة حاسي بالكم هانك ترد لي تسمع قبر صافي بالكريمة بحالة مغانة رأي زرتاني يغني اللي في رزي أبرجون علامة من نتصار عني خي تبخني لي يرداني لو مرقص كوين زود بتصعود لات سلازي تاي نخم كبس طبو حريقم دحر سهريم هلواتكم زتف اكبر حراي بحنت مهرم تهلاو تطفيو بدحي مهرم اللي نادي هو عيدلني جن بحنت مهرم تهلاوات تطفيو هلوات زت فيها مهرم تنقتل هو كسب هلوات زتف هلوات تطفيو جن توسخ مهرم تيدليني دار هلوات متفوق تاي نخم كبس هلوات تطفيو جن سرعكم وديكم يهم بقول تفكار زوجات اللي أيتليني ولا بحنت مهرم تهلاو تطفيو نقيد هو دحر هلوات مطفو أيتليني أوه حراي هي بس قليل صراحة كنت زعس بخبرنا لكن يوم تقرمكم حق حيش هو أي مسلكم الصراحة قليل كي كون غالي كبي يكون قليل كي يكون أما هرام تتتنكم ترايكم حال كل سكاقات مخلي إذا كي كون قل بتنكعة بحنت مهرم تختاروا قلوكم بس قال لنا مت أنت تنكي أنا بحنت مهرم تهون بوينا شيران بري تحس كار ما زي مفناوي حقها نالبات زغنا مزقاتم كتكتروهم حسبكم يهم زارو أنت كي قاتم يا بزح قاتم مخلي لا أبنت تبعي سحمقكم البوليس تبغوا تدخليهم دحنوسس ريم حدا قفل الزيد اليوم نيسا مستيرك نغرك هراي ده في رزي مستيركو مستير أيقونة بنسامي بمستير يزحزو انتي نسامي ويزور ده ولدتي كونت يا أمنكني إيه بغم يزيد أمنن واو حالي ولدنا حانت ولاديتو كاب صفتوان زخبران العلي صفتوان زخبران لك علقي قل نسا متقوب أقراروا ناي زي ولادي ديكون أنا نعنانا بتجازحن كيس لزي دليل نايو زمثلني يرتح ما قابلا أي مسلكي زغونا ولادي نعاركا محازا ولادو فتاون أخبارنا أسوس حق أخي قل نمنتاي مسلك استقبر ولادات زي كوين دا ناتصبق زي فطري فتوتو يعرف محازتو كهلو سلا زي الدل مالدي هو من الباتون أفكار الفيزيك ونقدر كبتح زي الدل حقي أفكاري سامس لازم مثلا نورك يا أفافيس بيتا خمسة قرب جرات قبل الميرا مالتي هو خونا له قل سامي ما عارف عندي بحر سبكي كان ينبار تقات عديلو يقرمي أمه أنا تنفسنا عازل له فتوت لوهات أخبروت حياونت سامي أمنتي أمن مسلكي أمنتي بمن قد فقرت توقع عايزة
عم مطرشا كخسبو ميل زعم نعم بحقي فقري السبز أفقري صنع امنتي زلو سامي نعتملس كاب زاتي وا كتوكي نعناي سامي كاب زغلت انغولاس لزخني ساري زي تردني اتوا بلاك قاسم سامي ابزح كان اسخط رايح شغل كسب سلام اتي تبلني انا خصدك اسمه مسلك انا نسخن حدا يكون انا قال نسخاود سلازخون كارحه اما عرنت زامن يكون تخونكو ابزغن اوه نسخ قال أنا ودي سلازخونكو سامي سلازاتخي حجي بجخ سمعنا تملس حساري حراقلي بروح ليتي إيه دكتور ماما دحندي دحنا حماما لعل سقط دم لعل سقط دم تاي مالتي لعل سقط دم بلمود أبها عدنا دم بزح خوينو ناي حدا سب هلو عقن سقط دم سايستوليك اللي يمكن 4 دياستوليك دمال الكيس عم الزغول لعل سقط دم اللي نصور أها منتدى ملكتها تيرين دي ماما خا يفلطو تصنيحه مبزحتو غزي زحمام زي ملكتات هيريني سلازي دما مبزحتو زحمام مسب اما جمرا يفلطوني قرب كسمعك ملكتات الو دي سقط دم ابزل على درجه انت دا بصحو كم برتو كانزار اسن كسادن كانزا افلبي كومون زي مچونات اب زي مستنفاس كسمعك هيرل سايستوليكن دياستوليكن كنتايو سايستوليكن دياستوليكن معقني بمليمتر ميركوري زعكل اتا حيلنا يدما انصار زحالفو لشامبقو زغبرو صقط دما سايستوليك تبعيل يصوع اتي دياستوليك اتا امونغو خلته هرمات لب زلو صقط دم دياستوليك تبعيل ينبب نابنت 120 ب8 زنبب انا صقط دم ات 120 سايستوليك كون كله 8 دما دياستوليك تبعيل يصوع دكتور صقط دم عينتات الودي ولا كل حدي صقط دم ب4 درجات يخفل قداماي نبر صقط دم كلاي قدمه صقط دم سالساي دما قداماي درجه صقط دم رابعاي كلاي درجه صقط دم تبايل يصوع انتي تطنقي حمام صقط دم كساب حجي تبصيح يخون زلو اتقند طنق اكو زفلت انت زيكوني قلقل مهنياتات كن الله اخول اكلاو مقساس زي مزوتار زي شروع عماغاغبا ادمي تورسو كالو بزح مهنياتات كتقاسي كال بخمي كخفوس خل بزيكات بحكم زلزال كمدهانيت بعلها اتغبرو زبلص بيتاو افاو صادق نغركا زبلص دكتور حبرني سعاده شكرتي ابطرح خبد خمبلا 100 جرام ماي مسفر قلمين غيركا اب نفسو كف 2 ساعات مستاي كالخ دكتور كال حدا مانكا ابع خي بما اليركا حديركا نغو ابطرح كبدخا نغلط قنز اكل مستاي حدش بابا ابطرح كبدخا حدا ورح زاكل موسات
ካልእ ጥራሕ እግርኻ ን10 ደቂቕ ዝኾነ ኣብ ሳዕሪ ዘለዎ ቦታ ምንቅስቓስ ንዑደት ደም ኣዝዩ ሓጋዚ እዩ يغني لي دكتور بقى صبو سراحكم وديكم الله صباح حبسا ما برابنا تشو تشو مجمرة خامنة كالكم دحركم بلبو مهان آمينة أنا وين كم حوي تعمل بلبي فتية تبغى غيرك صارتي إذا خسبكيو سنة بسبيو نفتاوي نزلاي صغير تنفع جماعة يسرف نفتاوي مخسب نزلاي نفتاوي صغير لبا نقول كين كمبر ما بزحتنا نسفتونا تعبينا دي زي ما رسيبنا نزلاينا نغيره عمرو نواح ما ذكرنا شامدي هو شامي هلو شام صراحة يقريتها بالساعات تسقم إلى قبل لك ساعتنا حبتها هدول يغني لي صراحة ساري قد نحج قزامتني إيه شام حوي دحندي خا بتيلفون كنا نقرأ كذا لا يكون دحندي خا دحاني قلت بجاهي حرايبل مسراها مت صبو زبالة تشاو نايدا حاني داشا حجي نقزا متزيلني نقزا متزي إيه بتليفون أنا قرأتني بجاها متزيلني تايلك رابع الساعة زمت بلاكي أنت إيه راوي ده سايبة لنا ومون داي كتكدي بصراحة ما زي أمسبركو زبالة زيلني انت حماق حاسبة زني انت حماقو هتراوي لأنه يا بلي سامي انت قبر الله خبزي هذا سامي أبي الله أبغى زي الله انت قبر الله بخمي متي
تهرين كوريكا الإله نمسك من هاري مني سامي تراجع كسي لك على لك نو نقرني ما هو لك حدا سبق لك فتيم شو نسخة يكون كان زنقعك هاريمكا نبزنس كان أنا زنقع سبه هرمني أمنني كاب قتالي هي ود كاتري فيها له مونا بوليس كدول بعض خزار أربو كل حبيريتا ونهبو نبت فوتا وسدنا أسركنا لعلتي لو مخون تحبابرو أرى كل طلبون غمال علون نمنتاي قلنا جوز أمور ما بزقوان زوياكي رهوي حمايت حسابي انت خوينا زي حسب لسه خان ترى اللي خانلك من تزيد تحتيو رهوي جنب بنسأل بنا يا حنا تقبلوه بجاها كلا حسابي هاري دحان دي حجها رأينا فكر ماكي مسراو واحد ماتينا مسرول كوز ولا انت تفلتي انت لكي زبالة تسألني بحكي سامي انت يا خينو ساري هدي بالدحني كم سمد فليتها بتليفون زي نقولك شام نقدر انت يا خينو هذا ودي أودي حاني قصلو رخيبة هذه هو أمو دحاني فتشة ولا حنتي رخب كله أمو نفسه نصدمبر كم عايش هو نصدمبر تليفون ده يوصلوا عندي كنت مثلني ولا حنتي وصلوا لي مو زخلي إعلانه هو سامها طفيه هلو أمان هلو مني غي أمان سارة مرحبا سارة أمان انتي سامي حوي تخل أمان سامي ليش حاجة قديمة والله تحدو سب كتيرو تهاري أبي له وأنا حوي دحانيو ناوستلم صلنا بيو تولدوا أبي له متقم دحانيو ناوستلم صلنا قلت فبلو هاريجو نانا يقول نصدق أنا ولا صوفي صبو يا أريتا لا هذا كوسكو صبو لو مشدا كما تكي حسيرني جزاني ركدي ولا صوتي خيركي
حج وزين يا رمبر بيلو لي كاب حجة ما الصخنكي إيه هم أسرع صغر مالتي مس أمان بروجرام خد عفوا أرغب تأتوس أي أتبيلو لي كم هو أنت سمعك كم بر أنا سمع يكبر هالكي عارسكا طيب نبز فتوى محازي كدوسي نو كم زي كونس وان زي بلوس لز دولكي صوفي تغير كني أتبيلو لي تاخونكي بس مش لز دولكي أنا سحجنا تعايلي ده هيك خفلت إلي صبو غيركي بجاه ترخيب ما نزارب حراي بروغليتي بروغليتي جا سيستر دحندي دحندي صباح نبهو صغلي برقص كوتي يحيل شام هيوت حوي مدحنكا بعلو علتنا يا اخا زي سبب قديت أي تتعبى يا أمان نو زغير كاي تغبر لعلم السماء سلام كمي أنتم مرحبا كابتن كمي أمسيخا صبو سامي كمي دحني دحني نسغالي قاعد التليفون دو يكلي نيركا هو أنا بتليفون زراري بكانير اسك كمي نير تفصل قرب من قالني أنا سامنتاي كوينو بخمي ودغي فلتكو أي فلتكو كمي زي فلتكا أقاطع سامو ودغو حدث بقمت كحن كويسن يعني وا سامحوا يكثرن كنا نقاتيبو أمان كتردقوا زلكم سامن صلالو هو مخنياتو هيوتو نمتوانبر تحسو نمزراف هيكون انتهاري مسامحوا هو بقمت حنيقو قتلنا فتني يركبه تودق تفلطو تقال هجي صلما ስለዝነበረ ፍረ መልክዑ ክፈልጦ ይክእልኒ ግን ቁመኑ መጠን ርግዱ ቀሪፀ እየ እሞ ክንከይድ ደፍቲ ሳምንት ዝተሃርሞ ቦታ ገለገለ ኣሰራት ክንበላ ሕራይ ንኸይድ أمان حوي ماما قميت بينا ماما دحنا تسيا صبح الله صباح نبغت وتصيع شوها نغراي جزايلو خلق غركي بحق نزه تقبر تخليها هو قبر خلي أو بتعمل صبح حساب مبر بيلا كيف بالعالم
بلي أحلك جزاكم بصحتاني أما أطيب بهالندي نغل علم دي ولا نبلبي بلب خبزي ترخبه ولا نغل علم حراي طلع جزي دقمني هراي أما نفس وكف قالت نبت محلاني بصحة تقم حساب نحلفه حقخي دار حجي أبدك أزعلم أبقى هذا زعسب بزي كازي أيكلواناني قدي هافتي عزيز كادما فقرك يتسوسو فقرخي أكلت معي هبت دار حجي نعاخي لخرق بزتلمت معي جن كل نجار دحر هيوت ناس لزخنة أبقى بنزي التمي لا يخون ولا جبن تزي كنا حاتياتي انت يفلليو جبنين حاتياتي كل جبن حاتياتي كل حاتيات كن جبن أيكونن أها سلازي نابتو معنا هم بتصح حاتيات كونا جبن إنها ممي أيقبأنا حقها جن مالتي هيوتنا تزي عقيبنا مهبتامنا ترجم زبالة يبلو هو أبيت ما أسد تزبلنا نجار كن جبرا يكونن هو انت قاموا لها بتنبر نسميلو ترايك خوني يبلو تسامعين لنا أما نبيل المحازيك نقرأ هو بيستخل متن معانا أمان كم تخص بكبري أما برغليتي برغليتي هو لملم تقبل يا بجاخي بجاخ لملم لملم تقبل يا بجاخي لملم بجاخ تقبل يا أمان عركي قريتها بقى انت قبر وزني زنت
هلو سامحوا لملم حفتي أبي ألغي عند أبي كم زلخو أبتقى خمنا له هابيو زلخي بوت خبرني أبتقى سبيلن سودات كده دحرينا موسيقى انتي تبلي كم أنت ويدا دحرينا موسيقى أمو أبي كم زلخي قرباي تفلتيون قربك تقع من تاع اللغي ካብቶም ዝከታተሉ ዘለዉ ውዳት ክሃድም እንዴ ኣብዚ ፈልጦ ቦታ በሊ ኣብ ዝኾነ እትፈልጥዮ ቦታ ምስ በፃሕክ ንገርኒ ብመኪና ቀልጢፈ ክመፀኪ ሕራይ هلو إلياس مرحبا ماني صبو كم يمسي صبو أبير أجازة نو وزي اللهم كسب جي جزاء صوفيا ناي كراي جزات الشجراس قرب جنزب كبخير أنت رأزي رول كالي مكان كخان ده أنت قبل كام مشيت مدري له جرا درجة قريبة بلتن قبل مشيت مدربينك حري إلا عركي حري بل أنت هذا اللي خلني أركب ولا أنتي إلا عركي السكف زليك أنا قرالو نو سقيلة سلام قبلك حريبل
هلو لو نما حفتي سامحوي بل متصني حجي حراي أبيك متك نجاخ سامحوي حجي متصني تمودات كي متصن خلو بجاخ حراي أبيك متك قلت في بوتا نقرني أصبحت مسكرم زلو قلقل متأخو حجي حراي تشاو آي بحيلنا نبل بفتتنا يمثلني انت خوينا زيهبكم نقر نطراي كهبكم تبنا تتخوني كندزي ما هذا يمكن نعناون كندزي أي مداخم كنا يقريتا نفسي فريح خوينا نبر جنزب ندي دليو بقى أنا سب سريح زرخبكم جنزب والله خبركم قدوفني أتي سق إلك سكيت داخمنا كواغي كنا جنزب كنا كبينا مو خبايل أنت خم دليهم دليتنا قلت خوينا دخلنا نقولكي نبسخينا دليو كميم سيون صحابي راح أقسك خابزي كرحق إلى زي قربكو كيدنا خابز انت خاد ليخا حفتة يدري سدد وحفتة أتحوي بسلام كازي تخيد أنا ونكو بسلام كخيد حفتة يهابوني إلو وا أي تخيدني غا بفوتسو حفتة كي حاسكو أكيدني أتا زي تخيد هلو صوفي مرحبا إلي سلتني صبو حكي لك انت لا خزي دول كالي عندها تراجع ياخذ له الكيلو حراي كم يكون هاي نصو دحري متى مسحرمكو هالوات تفي قدي كيو دولو لبا قال خي كون انت كي كونيا دو متفسيسو خي ودا حراي دوي لها انت هقبري نالبات حاجه زلتو خينو تحجزيو حراي بل كم هقبري اوكي حراي تشاو حراي تشاو
دحان دحاني كترت رأسي حريم أمي ونيات في نيرة حكمنا حن وزدك أسرات وسيدنا مرمران قبل دحاني أنا خير نسوهم تزقبأكم سرحكم سرح مرة نحنا بجيل مرمرة تسوينا مرمرة هنقبرنا ساقن حكمنا قد نقبر حري يلو صوفيا تعدون جها أي تمثل جها يا ريتا صوفي أي تتصبين أي متسني إيه أماني صوفي زتفترة نقرالو أماني هيدا حنان دينا هو دحاني صوفي زي الشيء لا يكونن أماني أبي الله محجي نجا زي ملسالو أماني رقص أني أريها دحاني خا أوه صوفي الوام ليتي صباح كدول الكي حريبي الوام ليتي ما أنا خيت أدري شو خبها بنا راح بروح مشي ماما خميت أنا حقي لم حفتي كيدي صح عرفي هذا سمح سائلة دا تمليسات لك بغني لما أنا لمن كاد أمو يخون ديو لم تازح الشيء كاب كلن كا تازنوح جزء مسانا زقبرتها لمن كام تي كاد أمو دحر حجي يبرسيك تشين ينبر ماما لمكم يكونت من ده أنا أجي جنيا زي قولكم كم مالتي أكونكم كم يدا مالتي دحر حجي خم قدمكي دليتك خت تسمعك تخيليا مالتي دحن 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 وا ويقول يا أمان حوي دحن ديها دحن يسمح انت أخرخونك من مخلو تحرير نزك بإمن الرئيسي هاري مني متى دم كوتي خريخ دم يوزع سمحوي بس كل حبات كاللودي واحد أوه أمان حوي نعنا حكمنا سمحوي بيجيها حكمنا مخلاي اللي نبي أمان دم يوزع نوش تفسي سوق يكون حدا جنياي دحني تسمحوي حما يسمعني نزلو مسرح لك حما اسمعك نعنا تحي وحكي نعنا يزودي نعنا حكمنا ماما دحن سوزت انا خوف مسخم زي كي دحن ماما انا خوف انت رجع دحن ماما
ريم لب نقصي زترف أكلنا دما وتهدرات ويجيليا أو في برزة أمو لبيك أزازة أكالي تقواريتو خيدا كاله قلنا أنت إذا فرحك سلطان ترخم فرحكمكم دايرة دنجي تصلي دنجي تصلي مالت أنا نقوم خادي نتونسو خباي زيدليو فقرن يازوخونكم مسيلو كنتو تسبخي قبري بس عارف أول مثل عليكي بلسانك فقرن زي ما قلت له تكبر العلاقال سلا زرد بلساني زي مقبالي تسفى يقرطوني نمتى كتسفى قرط نمتى كتسفى يقرط هو نمتى كتسفى قرط هو مخنيات أنا نسامي إذا فكر سامخ خذاب زي فكرك زي تتعمدكي كالي تسفى قرط يبني أنا سامنا حد حدينا تفتيرنا بس خميل كرقصنيا تكون رقصنيا يكونكم እሞ ርግፀኛ ስጋብ ዘይኮንኪ ኣመራፅታት ክተባኽኒ እሞ እንታይ ክገብር ፌሩዘይ ዘይረኣኸይ ዓዲ እናፈቕኒ ልክዕ ኣለኺ ስለዚ ሱልጣን ረኣዩ ፍለጥዮ ሱልጣን ቀሪብክዮ ማለት ንሳም ገዲፍክዮ ማለት ኣይኮነን ፅቡቕ ኣለኺ ኣነ እውን ግደፊ ይብለኪ ኣለኹ ግን ሱልጣን ቅረብዮ ምናልባት ምስ ሱልጣን ምቅራበይ ኣበሳ ከይፈጥር እንታይ ኣበስ ንሳም ንምርካብ ኣብ ዘለና ፃዕሪ ዕንቅፋት ከይከውን ብፍፁም እንቅፋት ክኾን አይከልም ከመይ ክኾን ዘይክእል ከመይ ክኾን ይኽእል ምናልባት ሳም ምስ ሱልጣን ተርኢኒ ዓር ክለዋ ኢሉ ከይቀብፀኒ በንፃሩ እምበር ከመይ በንፃሩ እዚ ምስ ሱልጣን ምቅርራብ ምስ ሱልጣን ምርኣይ ዝደቀሰ ስምዒት ሳም ከበራብረልኪ እዩ ብኸመይ ሞሪመ ሳሚ ክቐንእ ይኽእል ቅንእ ድማ ውድድር ይዘቱ ስለዚ ምስ ሱልጣን ምቅርራበይ ንዓይረብሓይ ፌሩዘይ ተዘይጠቒምኪ ፍጹም ጉዳት ይክእልኒ مخرخي كل جزين ربحي كوعل مبر نقولاتي وعلي فلدنا تسفى قبر إذن روحك مبر نقولاتك خيكون آمين يتأمى مني እንታይ ዳ ኢሎም ኸቶም ሕክምና ድሓኒ ብእዋን እንተዘይ ትመፅእ ኣብ ሞት ምብፃሕካ ነርካ ኢሎም ቅድሚ ካስጣሕኒ እሞ ሕጂ ኸዳ ሕጂ ድሓኒ ማማ ደም ስዒቦም ኣውፅኦሙሉ ኣለዉ ሆስፒታል ተዘይ ትመፅእ ህይወትካ ምሳእንካ ኢለዉ ዋይ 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 ወይ ኣነ ወደይ እሞ ድሓን እስኪ በል ኣዕርፍ እስኪ እዋ ክዕርፍ እዩ إذا سالستي عرفت وسدي لمولو صبو وي أمان حوي دحني خا لملم حفتي دحني ما أصدق من زيخ تمال مشيت أنا مزيح صبو غير كسام حوي لملم دحر حجز قزاخي هذا أمان حوي كابز جزا بحد مهنيات يختوصي نسود مرعى طريه هراي أمرعنا إنا نوصاكي هذا أما حول سلام كم يحضركم؟ مرحبا كم يتحضر؟ كابتن حسن بعد مرمار بوليسي سلام كم يحضركم؟ مرحبا كم يتحضر؟ كابتن حسن بعد مرمار بوليسي مرحبا كابتن نبر يا نيل كابتن بزعوات تمال زقات من اختران دي ممسيغة ونحن غادي زودا كالو بوتا أسرات لنا لنا زترف نجر قال كم مصارين قال حبريتات كتمنى حراي أمو كابتن لا أرسنا رقار كتوزلو سجن قال لملم لملم حبتي قرص قربنا هلا سامحوا
إلي قدم حدا سرحيت مسرحنا نكليتنا جدا بمئة كنسامع لنا كلتا سرقتي كما غلو بأسود غيكون هو قوم يبلد أبجغي أبزنا حجي ففركيناي مالتنا ما كثير زوزو 50 شهر عاي أتنا غراي جزاز بك 50 شهر ما نعرف دحر حجي أقدمنا جدا نسامع الراي قم فروت كوي حجنا أبنت نساها وأمان كثير ك50 شهر تدي توصلني يركع إذن جزا خراي يذهبنا 50 شهر كم يمتى ما قرني فلوت ففركينا وا هو صوفي أي ترى عباس غدو بسالة ترغبين من لاوكي مخان حكاها صوفي معسكم نقاش تفلتره وي تفولو طلعينا حكي معسكم نباس تفلتره معس كل ساعة متجمعنا مالك سلازي ولا حرينا بسرعة بزحي تعر كم قال مخانو نفسنا خنأمن لنا البوليس مبصروا وإلى حرير وتشيت كركوبي أقطعمي بوليس وري أرخيبه ونبر حق حيشة ما حبركم نيره إزاي تتساقمنا حورات سمنا ما يجزي حتى تزي كوينو نا بوليس انت بتصير قدني زركب دحر حجي تماهرنا لنا كابتن زخونا إذا قاتم عبي هون اشتاق قبل كدنا بوليس كنا بصحينا بتعمل تبق نحن نجزي حتى تزي كوينو كم نوصل على أطولكم مو كابتن أدرست لا ويتنا لنا زخونا استرغب حبريتات اللغة كنحب ركاينا بتعمل تبق نبلع خبل ولا أتأمل لي ده أمان قبل تقبلي سبيكر قبلي أنا هيدول كله قدي مني تقبلني تقبلي سبيكر قبلي هلا أماني هلو صوفي كم يعرفتكي صبوا كل الكنابل قدي مكاني دحان كل حدا نسخ دويلكي أنا تمال زبل كان نمبر تشعي لحديرة حقي تمال خي شغلك لي امبر نابخ اندا مصخت ገንዘብ ሒዘልኪ ተኸቲረኒ እሞ ደሓን ዲኻ ነብስኻ ደሓኒ ርእሰይ ምስተሃረምኩ ደማ ይወፅኹም ኣነ ኸዓ ደሓኒ ኢለ ገዛ ኸይደ ሕክምና ሃይከትካ ወ 30 መሓወይ ገዲዱ ዝወሰደድ ናብ ሕክምና ህይወተይ ከም ምሳን ዲነ ይሄ ኣማነ ንህይወትካ ሓደጋ ዝኾነ ማረምቲ ነይሩ ትማል ምሸት ሕክምና ተዘይከይድ هي أمانة دمين وش تيكو في سنيرو وي صبو غيرو نقع قديد وسدك كاسام من حكمنا سلا سام حوين بر أنا داكو دحاني لي أخدك حسيب أمانة بس أنك قال أنا قررت تحول يركع نفسي نزل على تغير كسغي أنا مبراسة كيفا فتاويت نفسه خوينا مشيت من دخت مدزة فايدة نسخ زي بالكني أكراي خيج أنا أكله بعلين كده يخون نبر مشيت من دخت مدزة فكرة نبرنا نو صوفي كوميل كنبسخت وصعي يكبا نبا تراي سلسة معلت خعرف عزيز نسلة زلو دكتور جزا مزموت كنزب كبكي أتا أماني كنت يدعنا هاندو كبر نيوانا جزا مقبعبع كبت عنا هاند على أي شغل دحان متصطرين لو تصوفي من صار أحمد زي نجنزبي لزي كونكو دحنا تكحرقا قد سكتك متزي هرا يلي أسعاركي كدولة ليه جزا خيط أفاكي عيسك خمزي كميلة خير أخو أصنك هرا يلي أسعاركي كدولة ليه جزا خيط أفاكي عيسك خمزي حري زيادة بقى تشاو صوفي تشاو أماني تشاو باي برافو نفعتي صبروا تواسي مرة لك عم تازل يا مليسكي
أمان ديدا تقبله سبيكر غيرك تزاربه هلو أمان عركي يلو كمي يرفدك صبوغ أماني كمي صبوغ إلا عركي أبي الله أفتخوا بجزاوتنا موز عمك تخوين دا نصف ندي جزح حسكي أخذ أوه مزجزاهم تلالي أنا كوميتاتي دحان جزا مش مزها كل أسفي أخ علىك استفدت أنا كلامه دحان أمان عركي كاب تليفون بأكل حيش أوكي هراي متى تشاو إلى عركي سامحوي نفسي بحدا قام توي كأكل مع خالك مكانير لا انت ما ليتك يا اخي نسخوك وحفتي يا اخي تراي دحر حجي كيتا مخرنا زخون عينة وساني خي توسني هراي سامحوي نعيك حشني ليه ابزي بزيد اللي خصنا حكي داليني زحاشو بوتا زرخ كل خونا له سئلك نقودنا توصي بالك هراي كابزنا يتمال مش تخفي إلا أما هيري كاب حجين ما جوخي ما قليت بلاكنا تبلتكم أدخيا حقي ما أدخي خوي كونتك كملنا نحن حواتك نخو سامحوي قالات ولك كاب حجين قلت عاكسة بتسيران خيري أوه حجي قصين كني لم حفتي بقى قصن كاب حجي ما زبلت تبلني زقبلت تقبلني أحيزلني صبوا لم ما خا نملح سامبر قبل باقي لي بالله لا هراي لما بحتي أتأمن عركي مشيت مدري مود ما بينها ገንዘብ ሒዝካ ግድን እዮም ክኸትሩኻ እንኳ ጥራ ህይወትካ ዳሓንካ ገንዘብ ዳ ብጃ ነብስኻ حقك إلا حوي ገንዘብ ተተካ እዩ ህይወት ያ መተካእታ እዚ ይብላ ወአማኔ እንኳ ጥራ ህይወትካ ዳሓንካ أتأمن عركي أكيد إنك أخذت بالنيركا ولا نقوس مركبه لندو صيلك حكوا أفركوا بجيركا عند أتوانا جزا بزربا خيج أكي لمر موت أماني هيوتك أب حدا جاك على حديها دحري خايكو كل نجار معلكم كملكم وعيلكم ماما رهب كما وعيلكي مسكت حنين ماما صوفيا تبهل صوفي ماما هو عيلك زاب قال لك كفلي إلياس نعسك حنسا أدلي قال هراي ما ولف تخبها بلي عمد يا لولو صوفي كلا جزي بوقع حلاليكي دحان أماني كساب مرعان وسن حنسا مصنح حيش كوم حيش كوم حيش حراي بالغبلكي متجنزب كم سألكي أتا أماني تمال حمسة شحات في حس حجود ما خلاي حمسة شح صوفي دحان تسألي ميلا راي كم سألكي إيه زبيب
حجي خنتاي سامي يقريتها قبرلي يقرا كو غيرلكي نتصف زي بالبدلي بقلي يقريتها من بالكا ايتوحت علي كم ايتوحت علي بقلي يقريتها من القاسكا لباوي يمسلن ايتطراطري ازيخ سلاز تقمكني بلبي قريتها غيرلكي اي مسلن كساني ازيخ سلاز تقمكني بلبي قريتها ليلكي ازيخ سلا تقمكني هو ازيخ يخطقمكني انت يطعمك بجنزب سريعكي نجنزب مريض كتزيت قدفني نتاني حلمي هوان اجامي مرحب كوانير من كون امو بلبي يقرا خمس بول كل كخمناكي انت خقبرالن اندعي ما تشم لبخات ابيعكا زرأي كونه سلازي كالك كمنك خقبر زلني نقرني كساب حج فلتكم جن انتاي جن يا ريت خال باو مهان قدن كرغاغص علن نمنتاي انتي نمنتاي بدي لك يا ريت حتى خا قدن كقصنا لن امو يقراكم كي ليلكوكو بلبي او بلبي اندعي او ودي سب نايلبو كابل لسانو مغلاص كالي مرغاغص يبولو يقريتا بس أقول عن جمر مين يا نأمان وديك أنت يا ماما دهب إذا حد تخملسي نأمان حديث كتر يختار بالله حريدها تصبنا يبغى تصحبني هو أبزخنا على الطعمي تبلي أنت أخا تليفون دوبي لك بأكل حيش الكني حجة أتمليسكا بزبوطة تمخن الله أنا لا أتخوينا خمخني ماما دهب أبز تساقم تزيبلون عيون تساقم يبلي تساقم يبلون نقرأ نطري حراي سامي مسحان سارة تبهال قاليو نما تصافيلو سارة انت يا كم زرقاقت كود أفكاريتي أفكاريتو هو إتا كفان وازقني يقول ده هو نساء حجي تخيلون أبزان من مرعوي أنت تمرعيد ما تسعرنا مالتي نحنا كمين نسعر أتخن جيزي خنك ركعي أنت تمرعيكو حابتو نفس بيتو ناولادي هو هون كلهم كهنا وقولهم نخلينا ماما دهب أنت أكن حنتي نخلت تخطط في خبد أكن نخلتها نسلستي يصنك حدا جاي النتو دو ما بقى متأني رزق نصوص حقري دحان أو غيبة إحنا نعوخ وقدلو زخيل كوجوي هاي مو تجوي صوفي كعزي أتأمني وا صوفي أي تسكفي ترى لومي كفيل كأسني كاب حمامك قدي عزيزكاس حمامك تقدين كابايك تحسب فقري كاب نفسها ندعلي بتفكر تحسب زقبري إذا تزي قبرك فقري أبلع لي أخي مسكري محلون أماني مساها خم تفكرن كم زي تفكرن يكون نزج أني تيدا أنا ما أعرف عندي كم زفكرك زرقا قد سألك جزء مع اسمه هاني زج أني حق إني أفكاري كاب تفكريت قبر ملسخي تتصبي سئل زفكري سلازي أي تجنقي فتاني مني قنا أنا بفقرها خفتان تمني صوفي أي تجنقي فتنة تخون أبيوت قدني نمسوخ أزي ترفيو يمسا نفقرها ولا ون بهيوت تفتينا كرقا قزي عبلكم ده ما ولو أنا غرفكم خير هاي له خير لك هو أنا ون كسبتي عم زي العسكري واي زي تعللي نو ماما تهاويها خالو
إيه صوفي قري هاي خوي بلي تطفي أخي مصي زاغالي مصي زاغالي رمعتي صوفي جو إلا حوي رمعتي أمان ودي كتحقسن قدي خالومس انتي ماما وا مزا صبغت قلعه كتحقسني اخا مسلني انتي مالتك يا اخي وا اذا قلعه مرعتك تكون تسفى قبر نيلي سالتي اخي اختزارار بيري صنحكن عزاري بيو مو انتي راي لكي ملسي ناي زحتو زيا نأمن حتيتك اخترخ بيها يلني ماما نزا قلعه تقراري من لنا حجي إذن تنكب لك كأني بجخ أمان ودي إن بابا حدا يفرو ولا دي يريني دحر دقيم كريوز منه نقرت له أبابا خمر أي تري أت ماما بجخ بجخي يا خا كم هاتنك زي موز أنت زي كوينو لعلي فقرن حاليتني يزلق سلكي نمنتين سامحوي كابي فيلي خطريو أتقول ناتك أكبر دحر حجيناتو كي طلع للي كم ما حصني وطن بكا ماما بلي فتي خصلي اخي نسمع حوي كي مرعو اي مرعوني اتقلع اذا دمي العلكا قح كتب لني اخ دحر حجيزا زربازيا كي تدقما هلا بيلولي صوفي همي صبوا بيلولي صوفي انت لا طفي يا بيلولي حق خياريتا ولا تليفون انا دوي لدهي تزغير اسبك يا ريتا بيلولي بيزاني ام حج غزا مصكي نو غزا يلهون حنت صراحه الله نوصي زلو بقى فاري كم غير يمحسن زحت نو بيلولي كم يكونن دحنسس امان كخمي دحاني قرو حدا غاني فونير اوي انت حدا كتراني اوي ام هاري ماموري او رؤس هاري ماما تحكم غزا يدك يسلو اوه تفاكي ايدو نعم سهره موده ما يوصل نيرو حكمنا مسكدا دم نوشط فاسيسو صريبو نوشط مفساسكو حدا غناي انت فندوتي اوه زيد دول دحيت حدي اوه كميله صغر امهركم أنا سكيدة ما حزا قوت قبريت خلي بيلي اوه كميله نعرك ما حزاي كغو تاي صقمالو تسايبني حراي بلي امو نرهب نفقي بلاكس حراي بلي نرهب ولا انا نافي عن كذا امو ولا جزا مصكي ما اسمع ابس هنا ابس تعمل ها تشو أمو حج هم يكوينو حج استحني جزا غير غيبة صحنا أمان تفلتيها ما خطري إنه ما عرفني كم زطلع فيروز ما ندي تستهبل الله سلازا استوعى الكل يكون ما نمك عزوز غلط لوك يعتريني انت خوينا أم قصلاك انت ما فيليته أفت مجمرة مأماني إسئنا نيرا انتي حانت ولاديت نما حازا ولادا بقوم تسألها تقبل تغيل عيدا دحار زي ولاديت كان وانا مسفلتكو بجاخي فيروز ولا تولدني أدع سامي تسعى معاسي خاب زي حق إنه تنات حلك الله كي
ماما ولا حنتي يبلا سلا زي فلتكم أخو بزبل عليها زلك الرأي ننوح عامتات نايزي ولا دي تريا ولا ترى أخلا ولا دي كان مخانا أمين كان مستر حس كان لين خطوة عيسكا حجون كتأنقاكي كبخ حليفو ما نمك فلت أيدليني أي حاجة زت كان بر نسغاس أكانوا قابلوا علم مستر حس كان نيرك أنت أدي حاجة زتني وا قابل عليها أزلوا الرأي أنا قراربان زيني ولا ديتي أنت زي قبرتها نعايز قباني أتقبر لي سامي نتسلم سعادة إلك خطأ كنت تفتن بجخ فيروس بزعبا ماما كابز حليف كخت الزاربي أي فقد لكني حراي قل نسخة كم تولدت كازي مخانا اختفلت الكازي الدلي بمستير تحزو نسا نزي مستير قد يا بالله أي هلوة أما أنا من تايد مستير ما حزال لي فيروس نحنا هنقبرو زلنا طرحي نقبر بانا طرحي أخولي تبل وفيروس بجاغي حراي بالبي بحق خمسة فكرك زي تردأك مين تكرهك قصلك عززني هيوتي وانت هنا خفل القدح رايبلني شمحاوي نسي يكون انتك انت داي شمحاوي درو أنا نكاد أسب كوينا أبزار ربانكم رأي هو شمحاوي در حجة ما حفتها رأيني كم يلي تساري ما نم قال نسيت زي تخنا إنه كي خوخنكن سلازي زندنا نزل على مقتل تخينه حنا تقبله أي مثلن زخل تخليها شمحاوي تخليها كنت حاجة زينة نسخكو كاب عسر ستات كاب مايت كاب شحات كاب مليونات بليونات زحري كهوانا يكونك كاب كلهم فطرات دك هواني شمحاوي نسخون عيكم هنكا تسونكو لأن ما نزفتو ودي حويها صار بجاه دنك صلي شام كم قال عايش والد بانصرو عاطفتي ملسلكاني سلازي خبركاني سلازي فكركاني عاطفتي بانصرو يكون نفتاو أنا أخباري أن نبص أنا حساري أن زي تغيير لبامي سلازي اتخصام عنا زخل ما قد نبات صار زخل أي مثلن تخلي حاشم حوي حاولنا تتقبلك كم يمسيهم؟ كم يمسيهم؟ سلام حوي أمان كم يمسيهم؟ مامي كم يمسيهم؟ دحان دمسيخة الله نمسخي ماما سارة تبهر سارة ماما تقولي لا ماما سلام أمان حوي دحان ديخا دحاني سارة حفتي سامس نقرنا عزيز سنبيلا حق خيخي برحج دحاني تبقى أمان حوي قرحان كونكا أوصي انتي دا الرجل مزاقه حرام هلا مرحب
هلو إلياس إيه ما مرة تقولع تسارع نجزانا حزوة مزيلو سامري هو نجزانا مزيلا تملس كلا هي أنتي ما مرة تملس كلا خفان واني موخة أنت كتقبل كم زلك هتقفي كاسي أنا مسكبر قبلك مالتي نعود رايدنا ولا أنت لينا نصوت وقتان تقاتيلك زبلت نصو أنت زي أتي بتوتا نصو أنت زي أتي كنا أنا تسكبر قبل هاراي ودي له جا هلو إلياس سمعني كلكم بحث لهم هو أقطم بحث عنه بقول قلتفكم حج فتابو تامتو تسع حج هو طبق متنا بقول تفكن حجو متو متنا حجي هاراي داون لونه داون وتنا بينا انتي إلياس دول صدق حجي تسرح بلال او طبق نغي هاراي مسام حوي عيبل انت امان حوي وا نسربا مسماما انت كان مخانا صب غير كالاليا حقها ماما زيها فتاري اجامي زبلا مشارختي وتاع مونتي تحاسيب له قلبابلنا حقها بخوم ايه اقدم مساكم كلاليا مصيا امبر نصبح سنبت قالكم هاغونا زبلو شماغل لخن لاخيله او سب محوي كونغرا ماما الحالي أمان حاول هوسبيتال كلوزر ما كنا قرب ماما صوفي فقرنا بزمت زل هابتي يتتعزل ده مسلك ولا سيبان أنس فقرنا بهابتي ماما قال لي يزبل أنا هوني ماما قال لي يزبل جناو فقرنا بهابت خدرح هابت بزمت أنسي فقرنا يتنكف ده مسلكي بنصار سنتين فقرنا زنخو هون سمعني كمي كحتك باز يعمل سلة حريتني انتي نعيدو تمرتي نهبتي إذا حتى زياء ملسلك كونيرة دقا من حجي الرقاقي صفل سلزولغي نعا هايلة نهبت مسواهم بر نهبت لنا هاي مسانكو بحكي لغي هو إيه انت هلو تزت أرادر أمان بز قبل الكزولو سناي قبري بزو على الكزولو على تدريكي لبق خي فرارغي لي إلي إذا كوبس الله خير خيبي نس هذا كان يزبس لنا أنا دا أخي تسر إيه دك أسيسي نزولو بدقل إلي انت نصدعني يا أمان نمر حتى خقرب لي كله حنسى نسنا أين تهوى هاي بالكم كاب أمان كرخ ونخل بزح نجار عندي أزين هنتنك صوفي حرقيني أمان مستو علي كم زي تفكري هم ببكي بلون أجوها نمستو علو بحياة الفوق غدفنا كم يلكي هم أزي هم تفكرك تقابي صحف توكيسة كابتني حسود فوق الملكتات قد انقبل صبوق بنصار ما حكينا فقر زمركنا تطات عن صبار كله هو بدك أن ببلح اللي تتوعيزنا جنا كاو أوان كنا كعب جوز قبأنا هاي كعبتنا كن كل فينا لك علقي بلي تمامين لو خابق زي حكينا فقر غير خمسة كل
كمي كحتك بازي عمل سلي حري هذا انت نعيدو تمرتي نهبتي إذا حتى زي من كسلك كونير دقا من هجي الرقاق تفلس الزول نعم هاي نهابت مسواهم بر نهابت لنا عقلي مسانكم بحكي لغير هو إيه انت هلو بزد أرادر أمان بس قبل كزلو سناي قبلي بزو على الكزلو على تاريخي لبخي فار يلي أزوكو بصار لا خير خير نس هذا كان نزبس لازم أنا لا أخي تسألي دك أسيسين زولو بيت يلي انت نصدعني أماني مرع حتى خرب لي كله حنساب نسنا أين تهوهين بالكم كاب أمان كرخ ونخل بزح نقرن أسين هنتنك صوفي حرائي أمان مستوى عليه كم زي تفكري عم بيبكي بلو أجو مستوى على بحياة فوق هدفنا كم يلكيهم أزيو هم زفكرك تقبل شوف توكيسة كابتني حسود فوق من الكتات كنت انقلب تبو بنصار لما حكينا في نظام الكتات هنصبر هو بدك أن بيبلح في زوج عايزنا جنا كاو أمان كنا كعب بس قبضنا هاي كعبتنا كن كل فينا لك على بلي تمامين لو خابق زي حكينا في الفرقة زي كل صوفي حجي تهوي غير زلو صباح كن كابك سابق تقداك علىكي كم زرب دان زلو إذا عبي مستير برقت عبي مستيري أما باللي بتفاعلنا تخوينا جدا كتعلنيها جدا ده حجكو قبل بي كابا زعبا مستير قبل بغي كابا يز مستير كل يقبان هو زي كوين ما ترقون فقراء منتاي حقيقي صبو كاب حج تحاويحكا صباح تراقاقيها هتقلني بلد هو كوميديان دي دا بلكيت هاري صوفي برغليتي أيامني نسارة بحونة تقبلك ፈጣሪ ንዓ ዝሃበ ጥበብን ልቦናን ንማንም ኣይሃቡን ከመይ መብዛሕትአን ኣዋልድ ንዘፍቅረን ናብ ጸላእየን እየን ዝغيራ ጽቡቕ ኣለኻ ሳራ ግን ፍቕረይና ክብረተይና ናብ ልዕሊኣ ከየጉደለት መገዲ ጥራይ ቀይራትሉ ካብ ዝበልፅ መግለፂ ጥበብን ልቦናን እንታይ ክህሉ ይኽእል ሓቂኻ መብዛሕትና ንዝሓተተና ወይ ንዝደለየና ናብ ጸላእና ሓሲርና ቀይርና ኢና ንመለስ ሳራ ግን ብተኣምር ክቕየር ይኽእል ኢላ ሓሲብዮ ዘይፈልጥ ነበርኩ ፍቕረይ ናብ ሕውነታው ቀይራቱ حقها إذا عابل بونان حيال تبابني كي تخسسرنا نبرلو أمكم مقد سلزخونا خا أمينة قبيلاتني أوه كابو تاي نسخان عا نسان عخا زي تكسسر له زحونا تاع من قد تراي تفلتي كم صحفتي كوينا وكاس مع زلا بحكي بلي بتقبلك أوه أبوي نادين زولد لي كم صحفتي كوينا يسمع عن زلا طبو غير كشام هاوي دار حجي حاو كلنا يخا أوه فتاري زغت منا يدبس الأوان قدم سي خليخ نسخاراوي أوه شام هاوي نسامون كم حاو خرايو بتعم حياوي سوي دقيم سبع حفتي كم حوي شام هاوي بالبخاريخا راهوي بزي وازني أوه شام هاوي أأمني تأمنني ساري نعناي نعخ خبز حكي كتصنح مبر مساهم انتي مخت قبري يا سارة كيف مبري عرخي مسيك بلدحن أنا بعليك خيبي نو نعناي دا قدن قبز حكي هو يبز حك نبر بس مش يد أخميلتي أخب على خط كدي تجميلا دحن أنا بعليك خيري أيكونني نعناي ترى أمان حوي مزح حري سما حوي أمان حوي بروح ليتي مهرتي ولا الماما امين ساري بروح ليتي سامي شامكا بحونة امينو تقبلني اوه بحكي هو بلب امينو تقبلوه اوه ازي ناتك بلصتي فقرو خي كسركي من قد غير كرابح كله هو سلازم فتوني نمتى يصلو سلازم خبرني نمتى عطفتها دي مسؤول حد لبام سب انتي بالمسلك نتصلا اخا تطفألو ميلا
اتزبلت نفتاوي خام قيار هو عشا صلاتي يوزح لبام دما فتوتي خابت توم زعشو جن نفتوتهم ناب صلاتهم صغيروا يعني قديمكم نمطيكم هو طيب دليت انجرا عندي ابقرب ياكم صنيعهم مالك ناوينا من مصينا اي بحق دليت انجرا نفعت نايلو ما خرجوز دي زقاطه ما يفلتني نبر هو رغوتي حراي مو حسابنا تمالي خلنا ده يغريته حدا نغير كتر الدنيا انتي اغاطامي حج مشاتيو امصاولنا همزاتو حبريت همصين ومخا صباح نغوخبكم بتحساب حج مسايته مالافون هو كمي استسامعنا لوعل انا خنخبر قديتا نصح قديتا زيبلكا بتحبريت دونجيس لازم مصاني نجازا خيرت حسابكم تو زعدس لنسناي ربنا يبقانا نيركا تتخون حج خاوعلنا حاجه كغبر مخال دحانو مون ترى يكون لكم زراق ما زي تركب عندنا خسره تايدا امو نخسر امبر وعلو علي كم فقاركم زعدلنا نتكمل لكن صبو نيرو لو مشاتي بنا صباح نكو يبنا لو طيبنا نقبل لمبر امراص خم زي بنا فليتك الحمد لله كاتكبرنا كوم يكونن نجازا خيرت حسابكم تو غزي سلا زي بلي زغبر يلن نقبل امر انت راه متمانسينكم اذا سرح دحر مفصامكم كبكم دحان صباح نكو تبنا كل حدي حرايمو ابوتنا حرا انت اختبل زلخي ما نكو تصقي مني قدف نسخ زي راخيو زراخو هما مأماني ابي نزلو انت بينا غزينا بصحنا زلنا كرمكي مسكينه امان اي كاب عركي ومن عرك رخيبو اي كاب افكاري تأماني ترخيبو بيلول نزيلكي لمن يلك فقر تسوي اتسموري از بهار زفصو ما يفلطلاني نيره كاب سب هبت ابليص اخ تفكر كلاكو كتفلطي عيني يركي حق حيش هبت مفقاركم عب حطيت يوصلكم كتوسد امبر نيركي نهفتي لحنت معلت قتلك خم تخل كرداك نيرو حق خيري كبر سب دحر هبت السرع سب حنت معلتي نهبتي له خفلك خمس خل كسوت انيرو حد انت تحسبي انت تحسب مالت معيت كدي خنا بلبون كتملسي ويس كتقالت يخي تاون كتسميرا سيطان نتوسا انا سيطان ابسط بوتا لو تبلي بفصم بوتا يبلو وموزياتهم كابت كي بحريهم تناقيفهم سنايت كون يوم زبل امنتي بالله بتحاغوس اب غنزب زلو دي مسيلو غنزب قات حزان زي فلطسب بفصم حاغوس يعدلني نامان كدحنولني دحر حجنتهم بحقوق وقو وزرلي زلوغو حلالو والتا خوين خكلا خلولي بيلولي قدن كم احتقبر لك اوه كم قبعي كوستي أوا نبي اللي حسامي سارة تسألي الكريخي بزي مشيت بينك خصدك نبرا قدامي يسمي لومي أزي مسي زلو تجميلة كم كلمة معلتي لو مفوت ما يسمعكني سامن من تحزي ترداني سارة نسخ مرتردني بزي مشيت كميل بينك خصدك أي سامي حكي دحر لنفسي أكون نخالق سب دحنته حلو زخل سبعي سنفا يمسلكي ننبسها خون سبكا كتدحن عم زي بلك حسيبك يكونكم نكرا سبعي سوقت مهان كاركا قيسكاليها انتهي دا أمو كي تدر لخا بقاس أمسيم كي تقع خاي فرحي دحن ساري دلو كويني خدسني نعنا يتري حرايبي شمكا حونت أمين نسلة تقبلها بموت أنا قاسيني
هلو حلو أمان حوي كم يمسي مرحبا كم يمسي أي فلت كان هو يا قريتها من يخي بيقولوا لي أمان بيقولوا مرحبا يا ريت أمان حوي أبزي ساعات تسقم يلا أمان حوي بجاه همز دول كلك إيه سلمتي بيقولوا سلمتي باكل تراهي ما هنزار يا قريتها بيقولوا نما حزة أفكارتي بزي أفلتوني أفكارتي أمان نعاها تغمي بزخون يخون كاب صوفيا تحبي أخرى خبكي أمان إذن هال نجار يكون بزخون يخون بيلول أمان بنفس خيط لعل تحس من نمبر قلنا أنت مالتي أنا نفقر غاز فتنا خلت وكيكون كندلي من البات تحسب يا ريتها بيلول حفتي بزي أفلتوني يا صوفيا حراي مرجع هاي تيكالو صوفيا خونه نزخونه كم زدول كل كان كرغبك هم زحتت كان سلام تيبيلو نجارات أبزي ساعتهم زي ما لكم كحزو سلسخون أب ساعتهم دليلات ساعتهم سحلفة من قر بفقري زي وكسر مسلك رقت عيني أي تنقراني ها قلنا نقوري من تقنا فتنة تأتوني أبي ناي فتنة إذا خاب صوفيا مستير محز تحن نقرا أفتنا خأتوا كيدنني قن نعا خيلي أبسي أتوان زاد صعب أنت أيو توقع بلغزارو وتزخل أبسي كل شون دحن أي نقراني داقماي أب كم زعين فتنة حاري من البات نمتا كم زدلو خوخا سمعان فقرين ينتخن كاقب أبسي أنا خلولا لكي تسمين بروخليتي بروخليتي فيروزي بخميك تردي تخلي فلتني انتي أنا نعها انتي قدس نزبلك صبا يكون كن ريمي انتي نسخ تكافل حسب لباوي بتصبق كام حساب حليفة بحما يحسبوني يغني اللي سلت بتصبق استرداكني جنزبكي انتي إنسان متغطس ولا جزي ساعات ساخلة مثلني بخمي سامي مسمان نقول نسيت خين وظيفة لد مسحان صارت بهالقول كونت عزيبة سارة من مقانع بزح بزعبا حبريتي يرخبكم معالتاو مسان ترخب كم زلاقنا الراقي تصلحهم معالتاوي هو معالتاوي معالتاو انت رأت رغبو الله بلك عزاز سبزي أبي هو سامة أتالا مالتكوي مخنياتو سامي مسمان نقول كم زخيني فلتني هو جاك أبي هو تصقربت ولا ينبرتهم بني ما نقول فوريتي لخفن أبصر حتى تقيل زوع زنا برسب وا بركز سالخي في اللمبر إز رايقنا يكون بالفرد كزار بنسخاله أنت هذا الله خالق أبا تعون صاري يومي أبقى قسم نحن بس كك أوامك مغنياتي بالله تسفخت قرص ولا زلك ساعات حجم هان أمينكي تسفخ زغط ولا جزي حجم هان أمك أنت را أبي هو تخيل أقول مئة وطريقة عملت خيله تسمع مرات كاب سمخة ساعات يا أخي
عقادي تحسب ما بقى سيتحلى بجيك أخي بلين عياب زعانة كمتي أنا بزدليو تقبلك يدن كمتي بزلقيا يلا عنك واخي سمعت تفضل كمتي تخونني قيلا تخونني بتاريخ يا سنتات درتي أنا نعاقي سخبون معي نحد حد كن كون تفتيرنا فقرتي قرارته عدنا تجريتنا عي تسحوي شوكي عي يعرفني وبهاكي فتح وعطيت ان خيفرد اب تحت صلال بيتو عدنا اي قبر نمبر عدنا فتح زلوا مسكن حق امسمع زلوا مرقطنا فلتكي عدنا باخبرت حقي بمنقاس فتحي بليلان زي فلفرت تفلق عديا حجينا بخبطها فتحته قتل فوتسوت بحق عدنا دما اذا قليل لا يكون وطعته بحق عدنا سدرات زي حديقمو هو زطفه هوتي زحتت عجبين له سيفي حقيقي هوتك بتجوز قدكم من تحت الفتحني ما تفرفر ازفرني ولا هيكون جبني من يجيجنيا خوينا اي رخم به حق مخبر اي تطرطر حق عد قايهم تطرطر زلو يترف نازي نتصرف خي ترف حق عدنا ما قطعت زلو حق عدنا ليلان يفلفلي كل حق يخبر قال يا خوي منبر بهاور استوى بفردي كوي عدنا عد فتحي عد حقنا تبالي كم زعينه ديزك بتصف اي عدنا زي فتحاويت كوينا عمصا زفره خوين اي تطرطر زطفى حق بقعصات فتحن اي كلوني بعدنا كم عدنا جميرنا حق فتحن نقول خبابنا كم ترابران صاي كسفافح كنقبرنا عدنا تجريتنا عي تسحوي شوكي عدنا دراسم دايركتر صالح سعيد رزقي